Yes, the answer. That's a very broad question. طبعا هو ده سؤال كبير يعني ان احنا نتكلم عن موضوع عايز المحاضرة لوحده. You can use a lot of the same techniques that you use with children with autism. ممكن حاجات كتير من اللي اتكلمنا عنها مع يعني المصابين الاوتيزم ومصابين التوحد نقدر نستعملها كمان مع المصابين بمتلازمة داون. The short answer would be make it visual. Everything you teach, put it in pictures. الإجابة السهلة هنا اللي نقدر نقولها إن نعمل كل حاجة بصرية، يعني خلي كل التعاملات بصورة بصرية علشان يقدر يستوعب المعلومات. And if you have more questions later, I'll try to work with you a little bit. وممكن لو عايزين تفاصيل أكتر بقى أنا شغال مع البروجرام ممكن بعد المحاضرة نتكلم. All right, let's move on to what happened? Biological behavior. أنا المفروض المعروف مش عارفين نتعامل. استاذة كل هذه عايزين تدريبات مش عايزين النظر لكل واحنا عندنا جزئية منه بس احنا عايزين تدريبات برضه هناك أفكار وجزئية. I apologize. I was asked to teach on characteristics, which is what I'm doing today. The next section will deal more with practical things, dealing with behavior and such, so you get more of the practice. And the third day is going to be a lot of interaction. كان في هنا تعليق من حد بيقول انه معلش هستأذنكم بس انتوا العقد بتاعي يقولها ممكن يقولها بره بعدين يجي لانه صعب نتكلم كلنا نتكلم في وقت واحد مع احترامي للجماعه كلها. كان في تعليق هنا من الاستاذه بتقول ان احنا النظري عارفينه تقريبا واحنا عايزين حاجات عمليه. فهي الرد بتاعها انه كانت تعتذر اذا كانت قالت حاجه نظريه في الاول بس ده مطلوب منها يعني فهي بتقدم اللي طلب منها لكن بكره هيكون في الجزء الثاني في حاجات عمليه كتير قوي عن السلوكيات وعن ازاي نتعامل يعني بطريقه عمليه والثالث يوم هيبقى فيه تفاعل بقى يعني حضراتكم هتتكلموا وهيبقى فيه يعني تفاعل بصوره اكبر. طيب بصوا شباب الموضوع العملي اللي بسأل فيه لو انتم محتاجين الحاجات العملي يعني معرفش يعني هو في برنامج محطوط مع المركز هم حاطين برنامج معين لكن لو حد عنده حالات معينه يكون جاهز الحالات تقوم تسال عن الحاله الفلانيه صفاتها كذا ايه الراي فيه مثلا ده الحاجات العمليه اللي عايز يسال عملي ممكن يسال مش مشكله الحاجات العمليه لكن هو في برنامج محطوط بطريقه معينه النهارده في حاجات مقدمه عن علم التوحد والتفاصيل بتاعته وبكره هيبقى في حاجات ثانيه برضه بتقدم مع حالات عمليه للاطفال هيتم مقابلتها مع باندورا في المركز عندهم في النظريه. طب احنا اكثر عن التوحد لو سمحت هو كان المفروض نكمل يا جماعه. I understood that there was some miscommunication. I was told all this is under characteristics of autism. Someone else is telling me this was specifically for speech and language. My plan was to do speech and language tomorrow because I was told characteristics of that.
So I apologize. اساسا اللي بعتقد كان متوقع انه المحاضره تكون عن التواصل اللفظي والبصري تقريبا النهارده، بس مش ده اللي قالوه لها. هي قالوا لها عايزينك تكلمينا عن مواصفات او خصائص عارفين الخصوص هي ده اللي طلب منها. فمعلش اذا كان مش ده اللي توقعتوه، لكن يعني بكره ان شاء الله هيكون الكلام عن التواصل. يعني هتعوض لنا اللحظه هنتكلم عن بعض الخصائص البيولوجية والسلوكية عند مطلق. They have very strong impulses in seeking out the things that they desire. عندهم دافع قوي جدا جدا، بيبقى في حاجة بتطلبهم اعمل كذا او كده، فبيبقوا بيعملوا الحاجة تحت ضغط دافع قوي جدا جواهم. Sometimes it can be more like an obsessive compulsive disorder. It is so intense. أحيانا بتبقى الحالة حادة جدا، وبيبقى يعني عندهم زي حاجة بتجبرهم ان هم يعملوا موقف معين طول الوقت حركة معينة يكرروها مثلا. نمطي وليها تكرار. أكثر نمطي تمام. Excessive anxiety also is a part of the disorder. Some children are actually identified as having autism and anxiety disorder. أحيانا بعض أطفال التوحد بيتشخصوا على إن عندهم توتر على طول، دايما متوترين. And it usually gets worse during puberty. Like 11, 14, where their body is changing. وبيحصل ده أكتر في سن الماضي، يعني في سن المراهقة تقريبا الوقت اللي هو تحولات بتحصل في جسمهم، ففي الوقت ده بتبقى الحالة دي حادة جدا عندهم. There are also sensory and perceptual abnormalities. Some may be hyperreactive, meaning they are oversensitive to sensory input. واحيانا بيبقوا عندهم حساسيه زائده جدا جدا، وردود افعالهم فيها حساسيه زائده جدا. But some are hyperreactive, meaning they're undersensitive to the sensory input, so they're always seeking sensory input. وفي ناس ثانيه بتبقى الحساسيه عندها اقل، فبيبقى احساسهم ورد فعلهم أقل من المتوقع. You notice that a lot in children who are wanting to hug them, or they bump up against people on the playground. They're trying to get that sensory feedback. ففي ناس بيبقى عندهم التلامس الحسي مهم جدا، فتلاقيهم يروحوا يحضروا حد بعنف شديد او يعني جامد قوي، او يروحوا جنب حد ويفضلوا يختلفوا فيه او يحتكوا بيه حتى في الملاعب او كده يعني. Folks know who Temple Grandin is? She's called Temple Grandin. في واحدة اسمها Temple Grandin، حد سمع عنها؟ طبعا. She's probably the most famous person with autism. هي يمكن من أشهر الناس اللي كان عندها توحد. She actually built a machine that she could get into to apply pressure to her body. هي عملت زي يعني اخترعت زي جهاز كده تدخل جواه عشان هي الاحساس عندها ضعيف،
يعني كأنها بتدور على الإحساس ونضغط على اسمها طول الوقت. إحساس بالمفاصل. just to get all over the pressure. عشان يبقى في ضغط على جسمها كله مش بس المفاصل. You can just look the other side so we can see easier for us to sort of moving back and forth. Next slide. For children with autism, it's fluctuating abilities. Maybe some days they can do it, other days they can't. هنشوف أطفال التوحد قدرات متفاوتة، يعني في يوم يقدروا يعملوا حاجة كويس قوي، اليوم اللي بعده ما يقدروش يعملوها. And probably one of the hardest for the child could be emotional regulation difficulties. ومن الحاجات الصعبة قوي اللي ممكن نقابلها مع الأطفال دول صعوبات تنظيم العواطف، مشاعرهم مش ممتازة طالبة. They happy one minute and 5 minutes later just crying. يعني تلاقوه فرحان ومنقطع كده في ثواني او 5 دقايق تلاقيه عمال يعيط ومنهار بالزعل. مزاج تذبذب المزاج. المهم انكم تفهموها، يعني لا الكلمه عندكم انتوا مش مشكله. And some children have absolutely no fear. وبعض الاطفال بنلاقي ما عندهمش اي مشاعر اطلاقا، يعني وش الكشف بتاعته. Others have irrational fears. Irrational. They're afraid of strange things like Rusty was afraid of butter. بعض منهم يبقى عندهم مخاوف معينة، والبعض الآخر بيخاف من حاجات غريبة. يعني واحد بيخاف من الزبدة مثلا، راستي اللي كلمتنا عنه من شوية ده بيخاف من الزبدة، ما نعرفش ليه، حاجة مش واقعية، مش ملهاش سبب منطقي يعني. Picky eaters. وهم في الأكل بيبقوا صعبين جدا لأن هم مش بياكلوا أي حاجة، بيبقوا يعني It might be that they only eat one texture, they either want it crunchy or they want it squishy. مثلا حد بيحب الأكل المحموس، حد بيحب الأكل المقرمش، حد يعني ليهم طريقة كده في الحاجة اللي بيحبوها. Some kids will only eat cold foods, others won't eat anything that's cold. وفي أطفال ما ياكلوش حاجة سخنة أبدا، ياكلوا بس الطعام البارد، وفي ناس تانية ما تاكلش حاجة باردة خالص، يعني بيبقى ليهم طريقتهم الخاصة في الأكل. I had one little student who only ate things that were green. كان عندي أحد الطلبة اللي كان كل الأكل اللي ياكل لازم يبقى أخضر، ما ياكلش الحاجات الخضراء. He would eat green grapes or green apples, but not red. فممكن ياكل مثلا عنب أخضر أو تفاح أخضر، لكن ما ياكلش تفاح أحمر ولا عنب أحمر. But then he also ate green Play-Doh. وكان ممكن ياكل غيره وممكن ياكل الحاجات الخضراء، يعني مثلا حاجه بتاع الاطفال، الاكلات بتاع الاطفال دي اللي عارفين الاكل المهروس الجاهز ده، ياكل الاخضر منه ما ياكلش الالوان الثانيه. Grass, leaves. ممكن ياكل ورق الشجر او حتى الزرع الحشيش اللي في الارض، اي حاجه خضراء. The unusual sleep patterns, you would think that's just a problem for the parents, but it's also a problem for the teachers. المشكله دي بتبقى مشكله للأولياء في البيت، كمان مشكله للمدرسين بتوع الطفل ده. I had one beautiful little student, Elena, who would go for 36 hours without sleep. 36 hours. كان عندي طالبة بنت جميلة جدا، بس كانت تقعد مثلا 36 ساعة ما تنامش خالص. The only
only way her parents could survive if she had been up all night. They sent her to school the next day, where she would be wide awake the whole day. الطريقة الوحيدة اللي كانوا باباهم ومامتها يقدروا يناموا ان هي لو طول الليل صحيانهم تاني يوم يودوها المدرسة عشان يحاولوا يناموا شوية قبل ما هي ترجع تاني تبقى صاحية برضه. But we had difficult behavior on those days. والأيام اللي ما كانتش بتنام فيها وتروح المدرسة كانت سلوكياتها صعبة جدا. And it's not unusual for children with autism to sleep for a couple of hours, then be awake 4 or 5, and then sleep a couple of minutes. ومن الطبيعي ان احنا نشوف اطفال التوحد ان هم مثلا يناموا ساعتين بس 5 ساعات او يناموا ساعتين تاني يعني نومهم مش منتظم. So, social and communication issues. We're going to touch on this briefly today. We'll do more on it tomorrow. النهارده هنتكلم بإيجاز عن مشكلات التواصل والمشكلات الاجتماعية. النهارده مش هنركز عليها قوي بس بكره في العملية هتكون بنتكلم عليها أكثر كتير. Social interaction is very unpredictable. التواصل الاجتماعي مع الأطفال بيكون لا يمكن التنبؤ فيه على الإطلاق. مش عارفين هيقرأوا فيهم هيبقى ايه. And that makes it a problem for children with autism. وده بيبقى مشكلة دايما لأطفال التوحد. Children form those social concepts as they relate to other children or to adults in their environment. They begin to compare perceptions and experiences, thoughts, feelings. الأطفال بيكونوا عالمهم الخاص وبيبقى بناء على خبرتهم وعلى المواقف السابقة بيبقى عندهم هم عالم خاص بيهم. And they began to develop that interpersonal trust. But children with autism many times never get that. فالأطفال الطبيعيين بيكونوا نوع من الثقة يعني بيلاقوا حد يحبه يثقوا فيه من الكبار لكن أطفال التوحد ما بيقدروش يعملوا كده لأن ما بيبقاش عندهم الربط ده. The social concepts for children with autism usually are driven by concrete perception of information, something they can actually see or hear for الأطفال بتوع التوحد بيكونوا مفاهيم عندهم بناء على حاجة شافوها لمسوها حصلت قدامهم ما بيربطوش مواقف وأحداث. فدي الصعوبة على أطفال التوحد إن هم لازم يكون في موقف ملموس حصل قدامهم يقدروا يبنوا عليه الثقة. So when we look at the autistic learning style and the requirements of social communication, compare them, we see the autistic style is repetitive, whereas the requirements for social communication is very flexible. لو بصينا على أسلوب التعلم عند طفل التوحد بنلاقي مثلا عنده أسلوب التكرار وبنلاقي إن المطلوب في التواصل الاجتماعي المرونة. Many times you will see that the child with autism relies on rote phrases that they have learned. They learn different phrases and sentences that they learn. Are you connecting the two columns? Yeah. So this is the flexibility is required. Okay. This column is how a child with autism responds in social communication. This is what is needed for social communication. That's what we do. العمود الأولاني ده التصرف اللي هيعمله طفل التوحد. العمود الثاني هو سلوكنا احنا اللي بنتعامل معاهم بنعمل ايه معاهم. طب هو مثلا لما الاقي انه طفل توحد بيعمل نمط حاجه مكرره طول الوقت بيكررها انا المفروض عليا اني اكون مرن. For example, one of the little girls that I taught wanted
She always talked to me and we were eating lunch. So every day she would say, Miss King, that's a good lunch. That's a good lunch, Miss King. Because that was what she thought she was supposed to say every time. يعني مثلا نساء كان عندها طالبة كانت كل مرة في وقت الأكل في وقت الغداء تروح تبقى عايزة تتكلم معاها فتقول لها الأكل ده كويس الأكل ده كويس وتقعد تعيد الكلام تاني هي توقعت إن ده المفروض يعني يكون بيتقال في الوقت ده. Children with autism want everything organized. But social communication is dynamic. There is not an organization. الطفل اللي عنده توحد بيحب كل حاجة تبقى منظمة جدا لكن التفاعل الطبيعي بين الناس الواحد بيبقى متحرك يعني ما بتبقاش الحاجة بنفس الأسلوب يعني كل مرة. They want it to be predictable. They want you to respond the way they think you are supposed to respond, as opposed to you giving a random response. هم عايزين يكون انتوا بتتوقعوا اللي هيعملوه فمثلا هم متوقعين ان هم هيعملوا حاجة وانتوا تبقوا متوقعينها وتبقى رد فعلكم هو كل مرة بس ده مش هيحصل انتوا بيبقى رد فعلكم عشوائي يعني مش كل مرة بتدوا نفس رد الفعل كل حاجة. Their communication style is very visual. Students with autism generally communicate better with pictures. عادة يعني الأطفال بتوع التوحد التواصل معهم بالصور أو التواصل البصري أكتر عشان كده يعني بيبقى كويس إن احنا نتعامل معاهم بكل الحواس. But a typical learner would have a multisensory approach. We're going to be looking at eye contact. We're going to be listening to the sound of their voice fluctuations. We're going to watch their body language. احنا المفروض الانسان الطبيعي بيقدر يركز في نغمة الصوت في لغة الجسد في اسلوب الكلام فبيبقى كل الحواس بتدي معنى لكن في حالة طفل التوحد هو بس التواصل بيبقى بصري اكتر. And then they tend to be very concrete, whereas social communication is abstract. التواصل العادي عندنا احنا بيبقى معنوي يعني احنا ممكن اقول حاجة تتحمل معنى لكن عند طفل التوحد بيبقى كل حاجة لازم تبقى ملموسة تبقى حاجة يعني حسية او حاجة متشافة يعني. As far as the social communication deficits, they lack that reciprocal social interaction, which we talked about earlier. They fail to understand and use social cues, body language, body space. They're too close, too far away. هم ما بيقدروش يميزوا لغة الجسد يعني لو احنا اتكلمنا بطريقة معينة او يعني عملنا تعبيرات او بتاع هم بيفهموا بس الكلمة بمعناها الحقيقي وبعدين ما بيفهموش كمان المسافات بتاعت الجسد ممكن يكونوا يلزقوا قوي في حاجة مش فاهمين حدود المسافات بتاعت الجسد. They don't know who they can say certain things to and who they better not say that to. ومش بيقدروا يميزوا ايه الحاجات اللي بتتقال لمين يعني في حاجات معينة بتتقال لناس معينة ما ينفعش تتقال لناس تاني برضه مش بيقدروا يميزوا كده. One of my students had watched a movie where the character said, "You are a piece of me, acting tough, he's going to find you a piece of me, piece of me." في طفل توحد كان بيتفرج على فيلم والفيلم ده كان فيه واحد فيه عنف يعني راجل بيقول يعني انت عايز تاخد حته مني وتعمل بعنف كده. When he would do that with peers on the playground, they would laugh and go running away. فلما بيعمل كده مع حد من العيال في مثلا في ملعب ولا بيلعبوا مع بعض والعيال وهو حاجه كده ليهم العيال طبعا بيتريقوا عليه وبيضحكوا عليه ويلفوا حواليه. It wasn't funny when he did it to the principal. والموضوع ما كانش ضحك خالص لما راح وصل مدرسته وعمل معاه كده كنت عايز حته
others. They don't have the theory of mind, which is mind-blindness. هم كمان عندهم نقص في المعرفة بشأن الآخرين، يعني معرفتهم نحو الآخرين، وهي هتوضح ده دلوقتي. They don't understand that other people have inner states, thoughts, feelings that are different from theirs. فهم ما عندهمش إدراك إن الناس التانية عندهم مشاعر ومشاكل وأفكار وتفاهيم مختلفة عنهم. They can't predict what somebody else is thinking, can't understand or look at you and know what your intentions are. لما يبص على الواحد ما بيعرفوش هو ايه اللي بيفكر فيه، او يعني من انطباعاته او لغة الجسد ايه هو ناوي على ايه، ما بيفهموش الحاجات دي. Which that part is really scary because they can't look at someone and think that person might be getting ready to hurt them. ودي حاجة مخيفة، لان هم لو شافوا حد ممكن يكون ناوي يهاجمهم او يأذيهم مش هيدركوا. هم مش بيقدروش يشوفوا واحد يقولوا الشخص ده ممكن يأذي، ما يقدروش يميزوا. They have the difficulty with joint attention, but also difficulty shifting attention. They can't go from this to looking and talking to you because it requires that shift. هم عندهم مشكلة في نقل الانتباه، يعني لو هم باصين على صورة مركزين فيها ما يقدروش يبصوا يسيبوا هنا ويبصوا لك يفهموا انت عايز ايه ويرجع تاني، ما يقدروش يعملوا النقلة دي. And they often will play better with children who are older than some age peers. ودايما بيلعبوا بصورة أفضل ويتواصلوا بصورة أفضل مع الأطفال اللي بيعتبروهم في السن من الأطفال اللي قدهم في السن. Some of that is because some age peers are very unpredictable. ده لأنه أحيانا الأطفال الصغيرين العاديين بيبقوا لا يمكن التنبؤ بردود أفعالهم، يعني ما بيبقوش في أمان أو الكبار بيبقوا أعقد شوية. Whereas an older child tends to take that teacher role with them and explain what they're going to do. الأطفال الكبار في الأكبر منهم بياخدوا دور المدرس، فبيبتدوا يشرحوا للأطفال التوحد الأصغر يعني يفهموهم ويفهموا بالراحة. And some of our children completely resist inclusion. They are the kids who are on walking the perimeter of the playground. They don't play with anybody. They don't go, they just walk around the edges of the playground and play. وكتير من أطفال التوحد ما بيقدروش يندمجوا مع الأطفال الآخرين، فتلاقيهم بيتمشوا مثلا لو في جنينة أو ملعب عيال بتلعب فيه يتمشوا على الحوافي من بعيد كده، لكن ما يقعدوش في وسط الزحمة مع باقي العيال. Because their expressive language is often much better than their receptive language, we tend to think they understand, but they don't. عشان هم يتكلموا أحسن ما بيفكروا، يعني قدرتهم على التعبير بتكون أفضل من قدرتهم على الإدراك، فإحنا مش بنبقى فاهمين هم لأي مدى فاهمين، يعني ساعات يقولوا حاجة يتقال هم فاهمين بس هم بيرددوا كلام هم مش فاهمينه. They tend to have a one-sided communication style. It's always they don't take response and they don't wait for the response. وبيبقى كلامهم من طرف واحد، يعني هم يقدروا يتكلموا مش مستنيين منك رد فعل خالص. Where they may go on and on and on about their favorite topic, never noticing that you are not interested. ويفضلوا يتكلموا عن موضوع معين على طول على طول على طول وما يدركوش ان انت مش عايز تسمع الموضوع ده تاني، خلاص زهقت. They also have difficulty requesting clarification and will often say yes to everything you ask, whether they understood it or not. They don't ask to see. وهم لما ما يفهموش مش بيسألوا، يعني لما يكونوا مش فاهمين مش بيسألوا، فاحنا مش بنبقى عارفين هم فاهمين ولا لا، فلازم انتوا اللي تفضلوا تفهموا وتسألوهم اذا هم فاهمين او تتأكدوا بطريقتكم اذا هم فاهمين ولا لا. They will sometimes have
that unusual tone of voice. I've had kids, you're talking to me like this. And then kids who sound like a computer. وساعات بيبقى نغمة صوتهم غريبة جدا، ففي أطفال بيتكلموا بالطريقة اللي هي بتتكلم بيها دي. أحيانا الأطفال بيبقى صوتهم شبه صوت الكمبيوتر كده، عاملين زي الإنسان الآلي، يعني بيبقى نغمة صوتهم غريبة. Problems with volume also. وكمان طبقة الصوت ساعات يبقوا شبيه حد اللي عنده الصوت الله يكون عالي قوي أو واطي قوي. And as at both extremes, I have some that will ودايما متطرفين، يعني عالي جدا جدا لأننا بيوسوسوا بصوت واطي جدا جدا. and others who are so loud, I'm covering my ears. واحيانا بيبقى صوتهم عالي قوي لدرجه ان اقدر اسد وداني. Of course, we talked about that literal interpretation of the language. احنا اتكلمنا عن اللي هو الترجمه الحرفيه للكلمات، يعني هم كلمه بيفهموها بمعنى واحد، وزي ما قلنا لبس البنطلون ولا قلع البنطلون ده. And then they can be painfully honest. احيانا بيبقوا صادقين لدرجه مؤلمه. I have been told everything from you are fat, you are old, you have gray hair. كل الكلام اللي بتخيلوه سمعته منهم، فمنهم اللي يجي يقول لي انت تخينه، واللي يجي يقول لي انت شعرك ابيض، واللي يجي يقول لي انت عجوزه، يعني هم صادقين زياده عن اللزوم. And they don't mean to hurt my feelings. They don't know I'm healthy. وهم ما يقصدوش يجرحوا مشاعري، ان هم ما يعرفوش اصلا ان انا عندي مشاعر. That's why I said thoughts. They can't match what they're thinking from their mouth. وهم اللي بيطلع من بقهم هو بيعبر عن افكارهم، يعني هم بيقولوا اللي جواهم. This last part is almost 10 minutes, so we're done. Adherence to non-functional rituals or rituals. They will follow those routines even if they don't work. Even if they don't work. احيانا بيعملوا حاجات معينه، الحاجات دي ما بتجيبش نتيجه او ما بتعملهمش اللي هم عايزينه، لكن هم برضه بيحسوا ان هم عايزين يعملوها تاني ويكرروها. فنمط التكرار ده او التكرار النمطي بيبقى متكرر معاهم على طول حتى لو مش وصلوا لحاجه. They have difficulty, usually some fear, anxiety going into a new situation. وبيبقى عندهم توتر وخوف ان هم يتحطوا في موقف غريب او موقف جديد، لان هم مش عارفين مش يتنبأوا ايه اللي هيحصل، فمش عارفين يتوقعوا ايه اللي موقفهم ويوقعوا. There's a need for sameness, for routine. بيبقى في احتياج للانماط المتكرره، نفس الموقف، نفس الناس، نفس المكان، يعني نفس الحاجات اللي هي نفسها بتتعاملوا بيها. And the need to be finished is one of the things that people often overlook. Kids with autism need to know ahead of time when they're going to be finished. واطفال التوحد في حته الناس مش بياخدوا بالهم منها، بيحتاجوا يعرفوا هم امتى خلصوا، يعني مش مره على قاعده كده تقول لهم احنا خلصنا، لا محتاجه تقول لهم ان احنا قربنا نخلص، ان احنا هنخلص، يعني محتاجين ندرس. And one of the outward signs, of course, is the repetitive motor. That's because it's what we Like posturing like this, maybe spinning. الانماط المتكرره اللي بيعملوها زي مثلا واحد يقعد يلف او واحد يتحرك حركه معينه، دي برضه من الحاجات المشهوره جدا. And that goes right along with the self-stim behaviors, which I think most of you are familiar with. وزي ما قلنا قبل كده في بعض السلوكيات اللي هم بيبقوا جواهم دافع قوي اللي بيتراجع من غير ما يكون في حاجه خلفيه بتطلب انهم يعملوا كده. And the preoccupation with parts of things, parts of objects like the wheels on the car, the hair on the dog. وتلاقيهم مشغولين قوي بحاجات معينه باجزاء، او يعني زي مثلا لو عروسه يمسكوا شعرها يقعدوا يلعبوا، لو عربيه لا يمسكوا العجل، يركزوا
بيركزوا على جزء معين قوي. lining up objects and they really resist you changing what they've done. ويبتدوا يرصوا الحاجات كده ورا بعضها بطريقه معينه ويقاوموا بشده اذا حد فيكم حاول يغير الرصه اللي هم عاملينها. And then the need to smell or chew or touch or taste things. وبيحتاجوا كمان ان هم طول الوقت يشموا او يتذوقوا او يذوقوا او يلمسوا اشياء معينه. And the last one was learning vast amounts of information about a topic. They do that. ويتعلموا معلومات كتيره قوي عن موضوع معين. Often it involves maps or weather patterns. احيانا المعلومات دي بتبقى مثلا عن الجو عن السباكه عن حاجات غريبه كده بس هم تلاقيهم ركزوا فيها قوي وعرفوا عنها معلومات كتيره. I had one little guy, 5 years old, who was the expert on every animal in the zoo, but was terrified to touch a bunny rabbit. كان عندي طفل 5 سنين بس وصغير جدا لكن كان خبير في المعلومات عن كل الحيوانات اللي في بيت الحيوانات. كان عنده معلومات قليله جدا لكن كان عند الحياه العمليه كان يلبس اربع صغير. That's all I have for today. Tomorrow we'll work some on speaking language communication with children who are nonverbal. بكره هنتكلم عن التواصل اللفظي للاطفال اللي هم عندهم صعوبه في التواصل اللفظي. خلصنا كده النهارده. عايزين اكسرسايز. Okay, that's fine. All right. Before we start into characteristics of children with autism, let's talk just a little bit about how our typical brain works. How typical? I need to be explained. احنا هنتكلم في البدايه عن ازاي مخنا المفروض يكون عليه، يعني وضعه الطبيعي المفروض يكون عليه الاساسي ايه؟ Now, I've recognized some faces. How many of you were in a previous workshop that I did? انا شايفه وجوه جميله شفتها قبل كده، فكم واحد منكم حضر معايا قبل كده؟ ممكن ترفعوا ايديكم؟ Correct. And so I reckon it must be some of the staff members that يبقى ممكن الناس اللي يعني عرفت اشكالهم من الموظفين المسؤولين عن اللقاء مش من الحضور. Okay. Well, let me introduce myself a little bit. I have no idea what Ayman told you. هي هتقدم نفسها ليكم، هي مش عارفه مستر ايمن قال لكم ايه عليها بس هي هتقدم نفسها. I have been a teacher for 35 years. انا بدرس ليا 35 سنه with children with disabilities. مع الاطفال اللي عندهم احتياجات خاصه. Learning disabilities, autism, and students who are intellectually disabled. اشتغلت مع اطفال متوحدين واطفال عندهم اعاقات عقليه او عندهم صعوبات في التعلم. I was an autism specialist for the school district that I worked with. وكنت انا مسؤوله اطفال التوحد في المدرسه الحكوميه اللي تابعه للمنطقه اللي انا بشتغل فيها في امريكا. And I spent the last 20 years working with preschool age children. وليا اخر 20 سنه اشتغلت فيها مع الاطفال في سن ما قبل المدرسه. منظورهم الخاص والمدخل الخاص والطريقه الخاصه اللي بيبصوا بيها على العالم وانا بحترمها جدا وبقدرها. Okay, so
Today, we're going to look at the stages of learning. This is from the University of Kansas Center for Research on Learning. مركز أبحاث في جامعة كانساس حدد المراحل للتعلم بالكلام اللي مكتوب قدامكم اللي هي هتشرحه دلوقتي. The first stage, acquisition, is how we receive information. How do we get the information that comes to our brain? أول مرحلة من مراحل التعلم هي الاكتساب، كيف نكتسب المعلومة، ازاي المعلومة بتدخل جوانا من خلال أفكارنا أو عقلنا. Our brains learn by sifting through thousands of pieces of information simultaneously that's coming from all of our senses. ازاي المخ والخلايا اللي في المخ تقدر تستوعب آلاف المعلومات اللي بتدخل في وقت واحد عبر الحواس المختلفة، يعني ممكن كل حاسة تدخل معلومة في نفس الوقت. Right now, your brain is processing thousands of bits of information every day. في اللحظة اللي احنا قاعدين فيها دلوقتي أذهانكم ومخكم بيستقبل آلاف من المعلومات الصغيرة، يعني المعلومات كلها قليلة وصغيرة بس في وقت واحد كلها. So what happens? Why aren't we aware of all of that process? ايه اللي بيحصل؟ ليه احنا مش في حالة وعي بعملية اكتساب والتعلم دي؟ Some of it is that we have a filter that filters out things that are not necessary for our brain to process. في حاجات كل واحد فينا عنده زي فلتر كده، مصفى بيصفي حاجات، فالفلتر ده بيحوش حاجات مخنا بيقول لنا انها مش مهمة او هي مخنا مش محتاجها. So right now, just think for yourself. Say, what am I aware of? What sensory information am I receiving right now? كل واحد فينا دلوقتي يفكر ايه الحواس اللي انا استخدمتها دلوقتي وانا قاعد بسمع وانا قاعده بسمع، ايه اللي دخلني واستعملت انهي حواس عشان اكتسب هذه المعلومه. Things like I can feel my feet in my shoes until I know what it feels like. I'm aware of that. مثلا انا عندي وعي دلوقتي حاسه بالشوز اللي انا لابساه، واجعني، مضايقني، واسع، مريحني، كلنا حاسين بده. But when I'm talking to you, I'm not paying attention to how my feet feel. لكن وانا بكلمكم ومركزه في الكلام معاكم مش فارق معايا الشوز احساسي بيه ايه، يعني انا مركزه اكتر في الكلام اللي بقوله لكم. So we have a filter that helps us to tune out things that are not important. فعندنا مصفى او فلتر بيحوش الحاجات اللي انا مخي بيقول لي ان دي مش مهمه دلوقتي، يعني في دلوقتي في اللحظه دي اهم من موضوع الشوز موضوع التفكير والكلام اللي بقوله. The second stage is storage, and we should say storage and retrieval. المرحلة الثانية هي مرحلة التخزين ومزج المعلومة اللي بتدخل عندي بتبيت مع أي معلومات تانية تكون عندي من الأول. Our brains use a pattern seeking process. المخ بتاعنا بيستعمل بيقوم بعملية بنقول عليها ايه نمطية، يعني بيشوف ايه النمط اللي انا كنت بعمله بيعمل شبهه. It occurs on a continuum that begins with detecting the information that's coming in, moves to identification, and eventually to understanding. في الأول بنكتشف الحاجة في الأول بنكتشف الحاجة وبعدين بيتم التعرف عليها وبعدين الفهم. دول 3 مراحل حتة التخزين. Our prior knowledge is very important because it helps in that pattern seeking process.
المعلومات السابقة اللي مخنا مخزنها من قبل كده بتساعدنا في عملية التعلم الجديدة. Our brains store this information based on that pattern recognition. فمخنا بيخزن تلك المعلومات بناء على النمط اللي احنا حاطينه في مخنا انه المعلومات دي تكون مع بعضها او تبقى شكلها بالمنظر الفلاني. As more information comes in, then our brain goes through a process of maybe correcting misinformation or giving additional information or to protect where the information goes. لما بنسمع معلومة مخنا بيشتغل عليها، فمثلا أقول المعلومة دي عندي معلومة تاني تكملها فأضيف للمعلومة اللي بسمعها، أو تفكرني بمعلومة قديمة أنا اتعلمتها فأركبها معاها. So if you think of your brain as a file cabinet, you have a file in there for animals. فلو مثلا اعتبرنا ان مخنا ده زي دولاب فيه ملفات كده، عارفين دورين حفظ الملفات، فلو قلنا ان في ملف خاص بالحيوانات. Now, as a young child, probably the only animals that are going to be in there might be a few farm animals, maybe a few pets. You go, okay, those things are animals. بالنسبة لو احنا بنتعامل مع طفل سنه صغير، الطفل الصغير في الملف بتاع الحيوانات ده هيكون عنده معلومات عن ايه؟ عن شوية حيوانات المزرعة المعروفة اللي بتبقى في المزرعة او الحيوانات بتاع الفلاحين يعني، وشوية حيوانات اللي بنربيها الحيوانات الأليفة المنزلية. So then you go on a trip to the zoo. وبعدين ناخد الطفل ده ونوديه حديقة الحيوان. Your pattern-seeking brain looks at these things that you're seeing. فالملف اللي فيه الحيوانات في مخه بيبص على الحاجات الجديدة اللي هو شايفها في جنينة الحيوانات اللي عمره ما شافها قبل كده. Four legs, a tail, must be an animal. Goes in that box. فالمخ يقول له ايه؟ يقول له دي عندها 4 رجلين وديل، تبقى دي تروح في ملف الحيوانات اللي انت كنت عارفه قبل كده، ده اكيد حيوان فتروح في الملف ده. Later on, your brain will refine that information so that you know mammals, reptiles, amphibians, birds. بعد كده هنبتدي نلاقي معرفة، يعني لما تتوسع شوية ملف الحيوانات ده نبتدي نقسمه لحيوانات زواحف، حيوانات ثدييات، حيوانات مفترسة، يبتدي يبقى فيه فئات مختلفة للملف بتاع الحيوانات. So that information is constantly changing based on new experience. فمعلومات اللي احنا في ذهننا من الاول طول الوقت بتتطور وبتتغير بناء على الخبرات الجديدة اللي بنتلقاها في حياتنا اليومية. The next area is expression and demonstration of competence. How do I express or demonstrate that I do understand? المرحلة الثالثة في التعلم هي اني اكتسب القدرة على التعبير واظهار تلك المعرفة، يعني انا اتعلمت حاجة هقدر اعبر عنها بقى. As our pattern-seeking brain constructs meaning, we can then, as neurotypical learners, attach words to the meaning. احنا ذهننا لما بيتعلم المخ بيفهم معنى، لكن احنا بنلاقي نفسنا ابتدينا نركب كلمات، حروف جمعناها كلمات وعملناها للمعاني اللي في ذهننا. Okay. But what if you're not a neurotypical learner? What if you have autism or a hearing impairment or are mentally disabled in some way? What happens? Where is there a breakdown?
الكلام ده ينطبق على الانسان الطبيعي جدا العادي جدا. لكن لو انا عندي توحد او انا عندي صعوبات في التعلم او انا عندي مشاكل في السمع او اعاقه يعني ذهنيه او اعاقه عقليه، المشكله تبقى في انهي مرحله من دول؟ Okay, I want you to discuss with one or two people next to you and tell me, where would a child with a learning disability have a problem, one with autism, one with who is mentally disabled, visually impaired, hearing impaired, where are they going to have a problem? لو حد عنده توحد او اي صعوبات في التعلم، عايزاكم كل ثلاثه جنب بعض تناقشوا مع بعض في انهي مرحله من ثلاث مراحل يكون المشكله، يعني المشكله تحصل في انهي مرحله من الثلاثه دول. يا جماعه، اول مرحله هي اكتساب المعلومه، ثاني مرحله هي التنزين والاسترجاع، ثالث مرحله هي التعبير بالكلمات. Acquisition, acquiring sensory information. مين يعني ايه الحالة اللي عندها مشكلة، يعني الحالة هي توحد هي اعاقة عقلية، ايه الحالة اللي ممكن يكون عندها مشكلة في اول مرحلة اللي هي مرحلة الاكتساب؟ ممكن نتكلم بس يعني صوته شوية. Autism. Students with learning disabilities, sometimes they are not getting the sensory information, particularly if they're expected to read احيانا اللي and عندهم vision. The visual perception is off. اللي عندهم صعوبات في التعلم مش بيقدروا يستخدموا الجزء البصري، بيبقوا مش قادرين يقروا. Okay. So almost all of those categories could have difficulty at the acquisition stage. عشان كده تقريبا كل حالات اتكلمنا عنها ممكن تكون عندها مشكلة في المرحلة الأولى اللي هي مرحلة اكتساب المعلومة. Okay. What about at the storage stage? Storage and retrieval. المرحلة اللي فيها تحسين واسترجاع المعلومات، مين ممكن من الفئات اللي اتكلمنا عنها مين يكون عنده مشكلة؟ طب معلش ارفعوا ايديكم يعني مش هتسمع من بعض بس. اتفضلي. احنا كمان مش بس عايزين احنا نسمعك، عايزين نسمع بعض عشان نستفيد. اتفضل. في ايه؟ حد تاني عايز يقول حاجة؟ Yes. Mental disabilities. And the big one, autism. والتوحد كمان. What about expressing what they know, what they've learned? طيب لما نوصل للمرحلة الثالثة التعبير عن المعلومة اللي عندهم أو المعلومة اللي اتعلموها، مين اللي عنده مشكلة فيها؟ Autism for sure. داون syndrome. Down syndrome, or students who have intellectual or mental disabilities. Yes. الناس اللي عندها إعاقات عقلية. Students with learning disabilities. So, got an idea of where I'm going with this, right? دلوقتي خدنا فكرة كده عن المراحل واحنا واقفين على فكرة.
I'm not quite sure what's wrong. Yeah, better. No, stop. We're going away. That's okay. Michael's leave it right there. The little boy that you just saw, his name is Michael. And he is a child with very high functioning autism. الطفل اللي شفناه ده اسمه مايكل، ومايكل عنده اوتيزم، عنده توحد. معلش التعبيرات بقى المتخصصه، لو حد متخصص احنا بنقول ايه بيؤدي وظائفه بطريقه كويسه، بتقولوا عليها ايه؟ نعم اسمها توحد عالي. توحد وقدرات عاليه. التوحد زاد القدرات العاليه. هاي فانكشن التوحد وقدرات عاليه مش اسبرجرز، لكن توحد وقدرات عاليه. انا شايفه بس التخصص. If you look at him, he appears to be typically developed. لو بصينا على الصورة اللي فاتت بتاعت مايكل اللي كان من شوية في الصورة ده، هيبان ان هو يعني بيطور وبيكبر الحاجة اللي بيعملها، وقادر ان هو يشتغل يعني. Michael is a child with very high functioning autism. مايكل طفل عنده توحد وقدراته عالية جدا. Autism is defined as a neurological disorder that's usually diagnosed by age 3. مايكل عنده توحد، والتوحد بيعرف على انه حاجه في المخ والاعصاب، يعني مشكله في المخ، و يعني اتشخص وهو عنده 3 سنين. It causes problems with the way the brain processes and integrates information. بيسبب مشكله في الطريقه اللي المخ بيطور بيها المعلومات وبنستوعبها. يعني ازاي المخ بيعمل تكامل للمعلومات، بتحصل مشكله في حاله مرض. Although typically it's diagnosed around age 2.5 to 3, we now are identifying children as young as 6 months old with having autism. في الاول كان بيتم تشخيص التوحد عند سن 2.5 أو 3 سنين. حاليا مع تطور العلم بيتم تشخيص التوحد والطفل عنده 6 شهور بس. We just look at what is developmentally typical behavior. Things like if I hold a 2-month-old baby, if I hold a 2-month-old baby and I smile and say, oh, so beautiful. ازاي بيقدروا يعرفوا ده؟ لو انا مسكت طفل عنده 2 شهور بس وابتسمت له وقلت له انت جميل جدا وابتسمت في وشه، what is that baby going to do? الطفل هيعمل ايه؟ Smile back. Lots of mamas in this room. الامهات هنا فاهمين، هتلاقوا الطفل بصلك وابتسملك. The baby's going to smile. They're going to struggle to make eye contact. وهيبتدي يحاول يركز عينه في عينك ويعمل اي كونتاكت معاك. They're going to start making noises. ويبتدي يطلع اصوات كده ويعمل اصوات كانه غير طبيعي. Now, by the time they're 6 months old, they should be babbling. Da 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 da. لما يكمل الطفل 6 شهور هيبتدي يطلع حروف، يعني يقول بقى ده كده يعني. And they should respond to their name.
والمفروض ان هم يكونوا عرفوا اسمهم، يعني الطفل عن سن 6 شهور لو ناديته باسمه بياخد باله. When we don't see those things in children, we get concerned that there might be a developmental disability. لما نلاقي طفل عنده 6 شهور ومش عنده الردود والاستجابات دي، ممكن نبتدي نفكر انه ممكن يكون عنده مشكله. So now keep in mind that's going to be a little bit different if the child is premature when they're born. بس في نقطة تؤخذ في الاعتبار هنا، انه لو الطفل اتولد مبتسر يعني قبل 9 شهور ما يكملوا، ممكن ده برضه يؤدي لذلك. Some of that may be somewhat delayed. فبعض الأطفال المبتسرين بيتأخروا شوية، ففي الحالة دي لو طفل مبتسر برضه نضع ده في الاعتبار، ممكن ما يكونش عنده مشكلة ولا حاجة، بس هو نموه أبطأ. Back in 1977, when I graduated from college, سنة 1977 لما أنا اتخرجت من الجامعة، the prevalence of autism was 1 in 12,000. كانت نسبة التعرف على الأطفال المتوحدين 1 ل 12,000. The last statistics I heard from the Center for Disease Control in Atlanta, حاليا النسبة اللي فحصوها في مركز أبحاث التحكم في الأمراض في ولاية أطلانتا was 1 in 59 live births. من النسبة بقيت 1 ل 59. في الأول كانت 1 ل 12,000. Is that scary to you? الإحصائية مرعبة بالنسبة لكم؟ طبعا. Very frightening. هي فعلا إحصائية مرعبة جدا. We still do not have an answer for what actually causes autism. ولغاية النهاردة احنا ما عندناش رد قاطع لمسببات مرض التوحد. One of the things that we do know is that when children are born, from birth to age 2, there is just a tremendous time of learning. اللي احنا نعرفه انه الاطفال من اول ما يتولدوا لغاية سن 2 بيبقى فيه يعني عملية تعلم هائلة بتحصل لهم طفل من اول ولادته لسن 2. Our brain is building all of these synapses, those connections between brain cells. المخ بتاعنا فيه آلاف التوصيلات دي بتوصله بكل الحواس. Then at age 2, sometime around age 2, the brain does a pruning process. Pruning, like you would prune a plant into the advances. It gets rid of unneeded connections. بيجي عند سن 2 المخ بيعمل نوع من الفصل لبعض الوصلات، يعني هو المخ بيبقى فيه توصيلات كتيرة جدا جدا بتوصل المخ بالحواس، وبعدين بيبتدي يقفل على بعض التوصيلات دي مش بيشغلها. So the brain gets rid of the incorrect or unneeded connections. ويبتدي المخ يميز فيتخلص من التوصيلات والوصلات اللي مفيش احتياج ليها او اللي هو حاسس ان ملهاش لازمه. This is particularly true in the cortex, where we receive the majority of that sensory information. وده بيحصل لما بنيجي نستقبل معظم المعلومات الحسيه. Children with autism do not go through that process or do not do it effectively. المرحلة دي الأطفال اللي عندهم توحد مش بيقدروا يعدوا منها بطريقة سلسة أو ما بيقدروش يعملوا العملية دي بطريقة صحيحة.
So if you go back to our example of the file cabinet, فلو رجعنا للمثال بتاع دولاب حفظ الملفات اللي اتكلمنا عنه من شويه، where our brain is throwing out things that we know are not correct, we're getting rid of it. Theirs is not. They just continue to add and add and add. So what does that do to their processing? احنا زي ما قلنا ان بيجي مخنا ويفرق معانا اوراق نحطها في ملفات، ففي بعض الاوراق بيرميها واوراق بيتخلص منها واوراق بيحطها في ملفات معينه. هم ما بيعرفوش يعملوا العمليه دي، فبيفضل الاوراق تتراكم فوق بعضها، فده بيؤدي لايه عندهم؟ سؤال مش سامعه كويس. It happens because mothers don't like act and react to them, and then they don't just respond to them. This is or not? No. No. الكلام ده مش صح. No. There is absolutely no truth to that old belief that it was caused by a mother who couldn't love her child. ده معتقد قديم وخاطئ، كان بيظن زمان انه الاطفال اللي عندهم توحد بسبب معامله الاسره او طريقه الام او كده، لكن سبب ان دي حاجه يعني في الجسم ملهاش علاقه بالمعامله في البيت. The mother of this little boy told me she had 6 children. And she said, I love them all, but he is my very special one. مامة مايكل اللي شفنا صورته من شوية عندها 6 أطفال، وقالت أنا بحب أولادي ال6 كلهم، لكن مايكل بالنسبة لي قريب لقلبي جدا، بحبه محبة خاصة، ومع ذلك جاله توحد يعني، فمش بالضرورة. There was also the theory that autism is caused by vaccinations, like for measles and mumps and measles vaccinations. Okay. كمان listen all the way from one to وفي معتقد تاني خاطئ انه ده بيجي من التطعيمات والحقن اللي الاطفال بياخدوها في طفولتهم، لكن ده كمان كلام مش صحيح. The doctor who did the research and tried to show that it was linked to vaccine has had his medical license taken away. الدكتور اللي عمل ابحاث وكان بيحاول يربط ان التطعيمات هي السبب في اصابه الاطفال بالتوحد اتوقف وما سمحولهوش بممارسه الطب وخدوا الرخصه منه. So it's not that. فالموضوع مش كده خالص. We just don't know. لكن احنا ما نعرفش السبب. I do have to tell you one more thing about Michael's mother. لسه عايزه اقول لكم حاجه ثانيه عن مامة مايكل. She told me, she said, all children have challenges, things that they struggle with. هي بتقول ان كل طفل عنده نوع من التحدي، حاجه بيعاني منها. Michael's just happens to be autism. التحدي اللي بيواجه مايكل هو التوحد. يعني هي عايز تقول انه زيه زي اي طفل عنده تحديات او حاجه بيعاني معاها، وده مجرد التحدي بتاعه هو التوحد. She chose to see autism as a challenge, not a disability. وهي اختارت انها تشوف التوحد بتاع ابنها كتحدي مش كإعاقة. So, Michael is now studying at the University of Charleston. مايكل دلوقتي وصل لسن الجامعة وهو حاليا بيدرس في الجامعة.
هو بقي طوله يعني اطول منها دلوقتي. Autism spectrum disorder includes PDD, NOS, or pervasive developmental disorder, not otherwise specified. Pervasive developmental disorder. الأطفال اللي عندهم توحد أو أنواع يعني المشاكل اللي بتبقى في التوحد. أول نوع هو الناس اللي عندهم اضطراب اضطراب في التطوير، يعني ان هم يبنوا الافكار على بعضها او يبنوا المعلومه على بعضها. اضطرابات نمائيه كمان، اضطرابات نمائيه. شكرا. ابقوا الحقوني بقى بالتعبيرات بتاعتكم دي عشان So, for PDD and OS, these children have many of the characteristics of autism, but not enough for us to say, yes, that's what it is. الطفل اللي عنده اضطرابات نمائيه بيبقى عنده صفات كتيره قوي من طفل التوحد، ولكنها غير كافيه ان احنا نقول عليه طفل متوحد. Later, they might be diagnosed with a learning disability, with autism, with an intellectual impairment, or have no diagnosis. ممكن بعد كده لما يكبر شويه يبقى التشخيص بتاعه ان هو عنده صعوبات في التعلم، يعني ما يبقاش التشخيص بتاعه توحد، او يبقى التشخيص بتاعه عنده اي اضطرابات من نوع اخر. مش بالضروره تكون التشخيص بتاع الطفل اللي عنده اضطرابات نمائيه ان هو توحد، او ممكن ما نلاقيلوش تشخيص خالص. The second one, high functioning autism, refers to people with autism who have average or above intelligence. الأطفال اللي عندهم توحد بقدرات عالية بيبقى معدل ذكائهم في المتوسط أو فوق المتوسط كمان. The next one, Asperger's syndrome. الناس اللي عندهم Asperger's is very hard to distinguish, particularly at a young age, from high functioning autism. بيبقى صعب نميزهم من الناس اللي عندهم توحد بقدرات عالية، يعني الاثنين متشابهين قوي خصوصا في السن الصغير. Usually is diagnosed later because the child has language. الأطفال دول بيقدروا يتكلموا كويس، اللغة عندهم كويسة، فعادة ما بنقدرش نشخصهم بدري، يتم تشخيصهم في سن أعلى شوية. Often these kids will have a very high vocabulary. Very high vocabulary. الأطفال دول بيبقى عندهم شاطرين جدا في الكلام، بيبقى عندهم ألفاظ وكمية مفردات عالية جدا. حصيلة لغوية عالية جدا. The experts still argue over whether it's the same thing as high functioning autism or if it's something different. أحيانا كتيرة بيبقوا محتارين في التشخيص، هل ده توحد بقدرات عالية ولا ده أي حاجة تاني؟
Now, one of my students who was middle school age defined it this way. احد الطلبه بتوعي عرف الموضوع ده بالطريقه اللي هقولها لكم دلوقتي. He said, those kids with Asperger's talk all the time. الاطفال اللي عندهم اسبرجرز بيتكلموا طول الوقت. Those kids like me with autism, we don't like to talk. لكن الاطفال اللي زي حالاتي اللي عندهم توحد، اللي قال كده واحد عنده توحد ما بنحبش نتكلم. He said they like to socialize, they just don't do it very well. الناس دول بيحبوا اللي هم بتوع اسبرجر بيحبوا يقعدوا مع الناس ويبقى عندهم حياه اجتماعيه بس مش بيظبطوها يعني، لكن بيحبوا يبقوا مع الناس. He said kids like me with autism, we don't care if we socialize or not. لكن الاطفال اللي زي حالاتي اللي عندهم توحد ما بيهمهمش اذا كانوا هيقعدوا في مجتمع او لا او مع الناس يعني. I thought it was pretty perceptive for an 8th grader with autism. طبعا ده ادراك عالي جدا، اللي قال كده كان طفل في سنه ثانيه اعدادي عنده توحد وقدر يميز الفروقات دي. And then just autistic disorder is the kid who just meets all those criteria. The kids, the children who meet all the criteria for autism. لكن اضطرابات التوحد هي الطفل اللي بتنطبق عليه كل مواصفات التوحد اللي هي يعني المجاميع يعني كلها هتنطبق عليه. Okay, let me start for you. Autism has 3 primary characteristics. You've probably heard this before. It has 3 primary characteristics. التوحد ليه 3 مواصفات أساسية جدا تبقى موجودة فيه. The first is impaired reciprocal social interactions. التفاعل الاجتماعي بتاعهم بيكون زي ما عندهم الشلل الدماغي سي بي يعني سي بي Socially, they don't interact. هم مش بيتفاعلوا اجتماعيا كويس. اوكي بعضهم بيبقى فيه تواصل لكن هم ما بيكونش عندهم تفاعل اجتماعي. We'll get into the social more later. Impaired communication refers to both verbal and nonverbal. وبيبقى عندهم بطء في التواصل سواء الحسي او اللفظي. And then restricted behaviors, which generally would be non-functional behaviors. وبيكون عندهم سلوكيات محددة عادة بتكون الأداء بتاعهم يعني ضعيف القدرة شوية. نمطية أو ممكن تكون اضطرابات نمطية. There is a significant variation in IQ range for children with autism. لو قسمنا معدلات الذكاء بالنسبة للأطفال المصابين بالتوحد. They can be gifted or they can be severely
disabled, mentally disabled. ممكن يكون في ناس منهم عندهم إعاقات عقلية صعبة جدا وبطريقة حادة جدا، وفي ناس ممكن يكون عندهم معدلات ذكاء عالية. Approximately 10 to 15% are average or above average. 10 to 15 are have average or above average. من 10 ل 15 عندهم ذكاء متوسط أو فوق المتوسط. About 25 to 35% fall into that borderline or mildly intellectually delayed. 25 ل 35% بيبقوا زي على الحدود كده، يعني بيبقى عندهم شوية بطء وصعوبات. And then the rest are moderate to severely intellectually impaired. الباقيين يعني كل النسبة الباقية بتكون عندها بطء واضطرابات عالية يعني شديدة. About 50% will probably never develop meaningful language. منهم 15% عمرهم ما هيقدروا يتعاملوا بصورة رمزية، يعني مش هيبقى في تواصل رمزي عن طريقهم معانا. Now, they will often have relative or very significant strengths in certain aspects of memory or visual perception or talents, like in art or musical math. هنلاقي عند بعضهم قدرات عالية جدا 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 في مثلا الفن أو في الحساب أو في القدرة البصرية، يعني هنلاقي عندهم قدرات خاصة عالية جدا. Some will have savant skills. Savant. What's savant? Anybody? Savant skills is those very high skills that are not solitary, extraordinary. البعض الآخر هيكون عندهم قدرات، البعض الآخر بيكون عندهم قدرات يعني سوبر كده، ناس عندهم قدرات خارقة يعني. In my career, I only had one who was savant, and he was an amazing artist. واحد في شغلي كله قابلت واحد عنده قدرات خارقة وكان فنان رهيب يعني شاطر جدا. I watched him drawing a picture one day, and he told me he was going to draw a garden with birds. A garden with birds and flowers. هي كانت بتبص عليه في مرة لقيته بيرسم رسمة، قال لها أنا هرسم حديقة وفيها طيور وزهور وحاجات زي كده. It was interesting because he drew first a little circle. الشيء الشيق ان هو ابتدى رسمته بداية صغيرة جدا. I thought, that's a strange place to start. I mean, he was kind of in the middle of the picture. فأنا استغربت وقلت هو مبتدي من نص الصورة كده بطريقة غريبة، يعني بداية غريبة. Then I noticed he drew a branch, and the end of the branch was going through that circle. وبعدين طلع زي فرع كده، والفرع ده آخره كان راشق في الدايرة الصغيرة اللي رسمها في النص. Then he just left him and came up here and was drawing flowers and trees. وبعدين ساب الحتة دي خالص وابتدى يرسم زهور وأشجار وحاجات زي كده على الجنب. Eventually, when he had finished the entire picture, that little ring was a bird cage where it was connected to the branch, and it was the bird cage. بعد ما خلص الصورة خالص الدايرة الصغيرة اللي رسمها في النص دي كانت عبارة عن عش عصفورة هو عمله وابتدى بيه الرسمة بتاعته. He had the entire picture in his mind, so it didn't matter where he started. هو كان عنده الصورة كاملة قبل ما يبتدي يرسم، فكان التصور كله في ذهنه قبل ما يبتدي خالص، ما كانش مهم هو ابتدى منين، هو همه ان الصورة تكمل في الآخر. He could also tell you what day you were born on if you gave him your birthday.
لو مثلا اديتوله تاريخ ميلاد انه حد اتولد سنه اي حاجه زمان قوي، يعرف يقول لك اليوم ده كان يوم حد او يوم اثنين مثلا. I gave him my children's birthdays. انا اديت له تواريخ ميلاد ولادي. He said they were both born on a Wednesday. فلو لقيت الاثنين اتولدوا كان يوم اربع. He was correct. الكلام ده كان صح. He could do that for anyone, no matter how old you were. وقادر يعمل كده مع اي حد وحتى مع الكبار في السن، يعني بغض النظر عن كان يعني من زمان قد ايه الواحد اتولد. Now, on the other hand, he was intellectually impaired. لكن على الجانب الاخر هو كان عقليا عنده تاخر. He could not take care of his basic needs. ما كانش بيقدر يهتم باحتياجاته الشخصيه الاساسيه. So, but it was fun to teach him. لكن انا استمتعت جدا بان انا اكون مدرسه بتاعته. Okay. There is also a difference in the level of autism from mild to severe. زي ما قلنا انه بالعرض كده في الخط الافقي في فرق في مستوى الذكاء، في كمان مستوى التوحد من مستوى متوسط لمستوى حاد. Kids who fall into the milder area will probably function in society successfully. الناس اللي عندها قدرات عاليه في الذكاء وتميل للاعتدال او المتوسطين في مستوى التوحد بيقدروا يعيشوا في المجتمعات بنجاح. Particularly those who fall in this الناس اللي في المربع ده اللي هم قدرات ذكاء عاليه ومستوى توحد متوسط. But of course, the children who fall in this area are probably going to need some type of care for the rest of their life. لكن كل ما اقترب الاطفال بمستوى التوحد الحاد بيحتاجوا بعض الرعايه وبيحتاجوا ان حد يعتني بيهم. So let's look at some of the features of thinking. How the autistic brain is different from the non-autistic brain. هنبص على بعض ملامح التفكير عند اطفال التوحد وازاي هم بيختلفوا عن الناس اللي ما عندهمش توحد. A primary problem is the inability to impose meaning on their experience. المشكلة الرئيسية جدا ان هم ما بيقدروش يحطوا معنى للخبرات بتاعتهم. Many of them lack an independent capacity to understand their activities. Why am I doing this? What does it mean? المعنى هنا بنقصد بيه ان احنا نحط حاجة يعني استيعاب ليه انا بعمل النشاط ده، يعني ليه انا بعمل كده، ليه، لكن هو انا بعمل كده وخلاص مش عارف انا بعمل كده ليه. For example, you can teach them a process for getting dressed in the morning. فمثلا ممكن ندرسهم ازاي الصبح المفروض يلبسوا وازاي الخطوات اللي بيعملوها عشان يجهزوا يلبسوا هدومهم الصبح. And as long as they've got a visual to follow, they can do it. ولما بنقدم لهم ده بصوره بصريه هم بيقدروا يعملوا كده فعلا. But they may never understand what they're doing or why they're doing it or why they're doing it in that order. لكن مثلا مش هيعرفوا هم ليه بيعملوها بالترتيب ده، يعني ليه بنلبس ده الاول او ليه بنعمل ده الاول. They tend to see the world as a series of non-connected or unrelated experiences and demands. خبراتهم وانشطتهم بتتعمل بصوره فرديه ما بتبقاش متصله، يعني انا مش بعملها ككذا حاجه ورا بعض بعملهم متصلين، لا
انا بعمل ده لوحده وده لوحده، حاجات كلها مش متصله ببعضها. There's a difficulty with drawing relationships between ideas and events. وفي صعوبة ان احنا نوجد علاقة بين الافكار والاحداث، يعني الفكرة دي حاجة والحدث حاجة تاني. Now, it's not always evident to their teachers that they don't understand, because some of them can memorize so well. احيانا المدرس مش بينتبه لان هم مش فاهمين. ليه؟ لانه بعضهم بيبقوا عندهم قدرة على الحفظ عالية جدا فبيحفظوا لكن من غير فهم. One of my teacher's assistants pulled me over to a child who was sitting in a little rocking chair, and he was just reading a book, word for word. He was going through that book. واحدة من المساعدات، يعني كانت مدرسة مساعدة معاها، قالت لها عن ولد كان ماسك كتاب وعمال يقراه كلمة كلمة على طول متصل. She said, Pandora, you didn't tell me he could read. فراحت قالت لها ازاي ما قلتليش ان هو بيعرف يقرا وشاطر في القرايه كده؟ I told her, he can't read. فانا قلت لها هو ما بيعرفش يقرا. He has memorized the entire book word for word. هو حفظ الكتاب كلمة كلمة لكن هو مش بيقراه. So when I pulled words from the story and wrote them on cards, فلما هي تاخد كلمات من قصة في كتاب وتحطها له على كروت، he cannot read a single word. ما يقدرش يقرا ولا كلمة منهم. But he had done such a wonderful job of memorizing. لكن هو كان رائع وشاطر جدا جدا في الحفظ، بحفظهم لكن ما عرفش يقراهم لوحدهم. You know, this excessive focus on details. احيانا بيكون مش احيانا، يعني من الحاجات الاساسيه برضو بيكون عندهم تركيز عالي جدا على التفاصيل. They can find the tiniest little things on the floor, a little piece of paper. ممكن يكون عندهم تركيز جدا يلاقوا حاجات واقعه رفيعه جدا، حته فسفوسه ورقه كده واقعه ممكن يجيبوها. If something is out of place, many of them have to fix it because they notice that. احيانا لما يكون حاجه مش في مكانها يروحوا يعدلوا وضعها عشان هم عارفين الوضع اللي يجب ان تكون عليه. The problem is that they tend to be so focused on the details that they don't really get the meaning or the big picture of what you're doing. المشكله هنا انه احيانا تركيزهم الشديد جدا على التفاصيل بيخليهم مش ملمين بالصوره الكامله، يعني هم مركزين قوي على حاجات رفيعه لكن مش عندهم فكره متكامله عن الصوره على بعضها. Well, most of them will focus on those visual details. Others might focus on something like smell or sound. بعضهم بيكون عندهم قدرة على التركيز العالي قوي على الحاجات البصرية، يعني يشوفوا حاجة. البعض الآخر بيبقى عندهم تركيز على حاجات تانية، حد يركز قوي في الروائح أو يركز قوي في الأصوات. One of my students named Rusty identified people by smell. واحد اسمه راستي كان من الطلبة بتوعها، كان بيعرف الناس بريحتهم. Every day he was coming and smelling my arm. فكان يروح كل يوم لما يروح المدرسة يشم في دراعها. I had no idea why. I would go to people, do you smell anything? فبقيت اقول يا ربي هو بيشم فيا ليه؟ بروح الناس اقول له وانا ريحتي وحشه ولا حاجه؟ He would go, no. فيقولوا لها لا. But one day his mother came to school and told me he had done something really strange. وبعدين في يوم مامتها راحت لها المدرسه وقالت لها راستي عمل حاجه غريبه قوي. She had purchased a new kind of soap and put it in the bathroom. هي كانت اشترت نوع من الصابون، نوع جديد مش بيستعملوه قبل كده وحطته في الحمام. He picked up the soap, smelled it, and said, Pandora, Pandora. فمسك الصابونه وشمها وقال لها باندورا اللي هو اسمها الدكتوره يعني.
I asked her what the scent was, and she said it was almond. وقالت لها كانت ايه ريحه الصابونه؟ قالت لها ريحه اللوز، زيت اللوز يعني. Guess what kind of soap I was using at home? تفتكروا انا بستعمل صابون ايه؟ زيت اللوز. فهو بيشم الريحه وقلت اليوجورت. Now, some children have great difficulty with distractibility. من الحاجات كمان اللي بتميز اطفال التوحد او طريقه تفكيرهم التشتت، يعني بيبقى دايما مشتتين. Sometimes it's external distractions like a door closing or somebody walking by. بيبقى اي حاجه بتشتتهم، لو الباب اتقفل يتشتتوا، لو حد عدى من قدامهم يعني عينيهم يتوه على اي حاجه. طيب ممكن المروحه، لفه المروحه. But for others, it's more of an internal distraction. لكن بالنسبه للبعض الاخر بيكون التشتت ده داخلي، يعني هم عدم التركيز، الحاجه دي بتشد انتباههم من جواهم. They may have a need to chew. They may have a TV commercial going through their heads. ممكن يكون في ذهنهم مثلا اعلان تلفزيون شافوه، ممكن يكون بينطقوا في حاجه، يعني اي حاجه بيعملوها تانية مشتتات. Some students are in constant motion to explore all of those distractions. وفي اطفال بنلاقي عندهم فرط حركه طول الوقت بيتحركوا علشان يكتشفوا تلك الاشياء اللي بتشتتهم، فكل حاجه عايزين يروحوا يلاقوها ايه هي ويكتشفوها. Whereas others will just shut down to try to figure it out. البعض الاخر بنلاقيهم انفصلوا تماما عشان يحاولوا ان هم ما يتشتتوش، يعني يحاولوا ان هم يفصلوا نفسهم عشان ما فيش حاجه تشتتهم. Remember, we talked about how we have a filter. Children with autism don't necessarily have that filter. So everything comes in. عارفين لما قلت لكم ان احنا عندنا زي فلتر كده بنصفي الحاجات اللي داخله لنا، هم ما عندهمش المصفى دي، فكل حاجه بتدخل عليهم، كل حاجه. They describe it at the Teach Center, University of North Carolina at Chapel Hill. They talk about students having a gate, and they open it a little bit and let stuff in, and then they got to close it. That's regular students with autism. بتقول في جامعة نورث كارولاينا كانوا بيعملوا أبحاث ووصفوها كأنها بوابة، فالبوابة دي بتسمح بإن حاجات كتيرة تدخل، بيفتحوها سنة يدخلوا حاجات وبعدين يقفلوها عشان ما يسمحوش بالمزيد إنه يدخل فيفصلوا نفسهم. I actually had one student who would shut down so completely she'd go to sleep. كان عندي طالبة الطلبة بتوع التوحد اللي عندي كانت بتفصل لدرجة ان هي بتنام حرفيا، يعني هي بتقفل لدرجة مش عايزة تشوف ولا تسمع حاجة فبتنام. And usually that occurred when we were doing circle time, morning circle. We would be singing and dancing and not اوكي. الصبح قبل قبل الفصل بتاعهم هم كانوا بيعملوا حاجه زي الطابور كده، يغنوا ويتنططوا ويعملوا شويه حركات كده، فكانت البنت دي في الوقت ده بتفصل تماما. She'd go to sleep because she couldn't handle it. تنعس لان هي مش عايزه تعمل الانشطه دي، مش قادره تعملها، فكانت تنام. This you probably already know. They have difficulty with symbolic or abstract language. Let's put that on your statement. Difficulty with symbolic or abstract language. التفكير اللي بيتحدد بيبقى عباره عن ايه؟ بيبقى عباره عن
صعوبة في إن أنا أضم أو أربط بين معنيين. Words have one meaning. الكلمة ليها معنى واحد بس. Rusty راستي اللي كلمتكم التلميذ بتاعي كلمتكم عليه من شوية. one day had been at school and he got hot. مرة كنا في المدرسة وهو حس إنه حرام. So he rolled his pants up to about right here. فشمر البنطلون بتاعه لغاية هنا. Well, his mother picked him up that afternoon. She was going to take him to the grocery store. مامته يومها ده لما جت خدته من المدرسة كانت هتاخده تعدي على السوبر ماركت تشتري حاجات. She thought he looked silly that way. فقالت هيبقى شكله مش لطيف وهو مشمر البنطلون كده. So she said, Rusty, pull your pants down. فقالت له مش معقولة كده نزل البنطلون. And he did. فقلع البنطلون نزل البنطلون وما فهمش ان هو يفكه يعني الحتة المتشمرة. You know, she could only laugh. She said it was my fault. فهي قاعدة تضحك وتقول دي غلطتي أنا عشان أنا اللي قلتها بطريقة هو ما فهمهاش. Because he did exactly what she said. هو نفذ بالظبط اللي هي قالته له. Very embarrassing. والحركة هنا الأم مش الولد يعني. And again, as we talked about, that students with autism have difficulty with combining or integrating ideas. هم بيكون عندهم مشكلة في إن يبقى فيه تكامل أو ربط بين الأفكار، يعني ما يعرفوش يربطوا فكرتين مع بعض. Many of them find it easier to deal with individual facts than with concepts. بيكون أسهل كتير إن إحنا نوصل لهم حقيقة مجردة مفردة، يعني حقيقة واحدة، لكن ما أقدرش أقول لهم مجموعة حقائق فكرة مفهومة على بعضه. And part of that goes back to detecting patterns and connecting to prior knowledge. Do they have that difficulty? وده طبعا مش بنعرف نربط عندهم يعني بين المعلومات الجديدة واكتشاف الأفكار الجديدة والحاجات اللي عندهم النمطية اللي من قبل كده، فما بيحصلش ربط بين الجديد والقديم. Think about a concept that to us seems very simple, big, and little. بالنسبة لنا مفهوم كبير وصغير بالنسبة لنا سهل جدا، مفهوم بسيط صح؟ Can you understand little without it being in relationship to big? كلمة هي كلمة صغير لكن بالإنجليزي ممكن تترجم قليل أو صغير، نفس الكلمة بتقال قليل أو صغير. احنا ما عندناش في العربي حاجة تنفع قليل وصغير في نفس الوقت. Okay, think about. فتخيلوا لو احنا قلنا لازم اللي هي تنفع قليل أو صغير. Which is little? أنهي فيهم اللي لازم هنا؟ Which is big? أنهي الكبير؟ ده This isn't big. It's little. دي مش كبيرة، دي نسبيا صغيرة بالنسبة للمكتب. You see how confusing that is? هما بالنسبة لهم بقى دي ممكن تلخبطهم لأن دي في الأول كانت كبيرة دلوقتي دي بقت صغيرة. فمفهوم زي كده ده ممكن يلخبطهم جدا. So it's easy for a child with autism to remember this is little, this is big, but then when I throw another object in, they can't make that change. هما ما يقدروش يفهموا النسبية، يعني التغيير في مفهوم إنه دي كبيرة هنا وأجي في موقف تاني أقول عليها صغيرة ومش هي الكبيرة من شوية اللي كانت بقت صغيرة، ما يقدروش يفهموا المفاهيم دي. So as teachers or speech therapists or parents, you have to continuously be helping that child to draw on their prior knowledge, what you know they have already been exposed to. عشان كده مهم قوي كمدرسين او امهات او بنتعامل اي حد بيتعامل مع الاطفال دي
يكون فاهم ان هما ما بيقدروش يربطوا المعلومات اللي عندهم بالطريقه دي، فبقى عندهم المعلومه معلومه واحده في وقت واحد. Difficulty with generalizing. بيبقى عندهم كمان مشكله في التعميم. They have problems transferring the learning from one environment to another or from one situation to a similar situation. بيبقى صعب عليهم ان هم ينقلوا المعلومه من بيئه لبيئه اخرى او من موقف لموقف اخر. If we think of learning as being our brain finding patterns, then knowing those patterns helps us to generalize. احنا لما قلنا ان مخنا بيتعلم عن طريق نمطي، يعني مجرد انماط بنتعلمها فبنقدر ان احنا نطبقها في اي وقت. What did I say? I'm not sure if you have this. Yeah, if they know a pattern, if their brain has constructed a pattern, it makes it easier for generalization. If it hasn't constructed a pattern, okay. فلما يكون المخ عنده نمط معين في ذهنه بيقدر ان هو يعمله ويطبقه في اي مكان، لكن لو ما فيش اصلا النمط ده مش موجود في ذهنه، الربط مش موجوده اصلا هنا، فما بيبقاش نافع انه يعمل في مواقف مشابهه. So if you're teaching a student with autism, particularly those who are higher functioning, teach for generalization. لما يكون عندي طفل توحد وخصوصا اللي عندهم قدرات عاليه لازم احاول اعلمه التعميم. Teach the why, because they don't get the why. علموهم لماذا، لان هم مش بيعرفوا لوحدهم حكايه ليه ده بيحصل. Make the relationship between concepts that you're teaching very explicit. اعملوا وصلة المفهوم بطريقة بسيطة جدا، تشرحوها بطريقة يفهموها علشان هم مش بيعملوا الربطة دي، هم مش بيقدروا يعملوا. Because remember, they don't do that on their own. لأن مخهم مش بيعمل ده لوحده، لازم احنا نساعدهم يعملوا ده. Difficulty with organizing and sequencing. عندهم كمان صعوبة في التنظيم والتتالي، يعني ما يعرفوش يرتبوا الحاجات بترتيب متتالي. روتين؟ بس مش ده مش ده المقصود هنا، هو بيتكلم على ان احنا نعمل حاجة بترتيبها، يعني الحاجات ورا بعضها مثلا Organizational skills. المهام ما بيقدرش يعملوها مظبوط، المهام ترتيب المهام مش مظبوط requires the student to focus on the materials and on the outcome at the same time. Materials that they're working with and the outcome, or the immediate task. Focus on the task and the outcome. هم بيركزوا على المهمة اللي هم بيعملوها والنتيجة بتاعتها في حتة محددة. It's called executive functioning. وده بنقول عليه الوظائف التنفيذية. Just to give you an example, packing for me to travel to Egypt. هديكم مثال مثلا وانا بلم الشنطة عشان اجي مصر. I had to keep in mind what the weather was going to be in Egypt. انا كان لازم ابقى حاطه في ذهني الجو في مصر عامل ايه عشان اخد لبس مناسب. While I'm going through my closet, picking clothes and putting them in,
my suitcase. I had to also be thinking about what am I going to do while I'm there, so I know what type of clothes to bring. All of that is involved. That's what we call executive function. الوظائف التنفيذيه دي يعني ايه؟ يعني انا وانا بلم شنطتي جايه مصر لازم يبقى في بالي الجو في مصر عامل ايه فاكيد بيكون مناسبه. انا لما اروح مصر ايه اللي هعمله؟ يعني هنزل البحر ولا هقدم محاضرات ولا ايه؟ لازم برضو اخد لبس مناسب للوظائف اللي هعملها. فكل دي حاجات بتبقى في ذهني وانا بعملها. They may do all the steps, but do them in an illogical order. هم ممكن يعملوا كل الخطوات لكن يعملوها بطريقه غير منتظمه مش بترتيب منطقي يعني. I had students who were two brothers, كان عندي 2 اخوات طلبه عندي Brent and Clint. اسمهم برنت وكلانت. And Brent, when he talked to you, walked this way all the time he's talking to you. Clint walked this way. برنت كان كل ما يتكلم يقعد يعمل كده وكلانت كان يعمل يعني واحد قدامه والتاني من جنبين. So they come into school one morning, and Clint comes in. He says, "Mom is mad at Brent." وجيت كلانت في مره المدرسه وقال لها ماما متضايقه جدا من برنت اللي هو اخوه. I said, "Why is she mad at him?" فقلت له هي زعلانه منه ليه؟ Because he don't ever comb his hair. He don't ever comb his hair. لأنه عمره ما بيسرح شعره. Brent walks in. He said, "I comb my hair. I comb my hair every day." فبرنت دخل وقال أنا كل يوم بسرح شعري. Now, the one thing I knew about these boys was that neither of them had ever told me a lie. اللي أنا عارفاه من كانت علاقتي بالولدين دول إن عمر ما حد فيهم كذب عليا. I knew that if Brent told me he combed his hair, he had done it. فأنا كنت عارفة إنه لما برنت يقول لي إنه بيسرح شعره يبقى بيسرح شعره فعلا. But when I looked at his head, بس لما بتبص على شعره منكوش فعلا شكله وحش. so I started asking him, "Tell me what you do in the morning when you get up." فقلت له قول لي لما تصحى الصبح أنت بتعمل إيه؟ So he told me he eats breakfast, فقال لي أنا بفطر he combs his hair, وأسرح شعري he gets in the shower وآخد دش and washes his hair. ويغسل شعره يعني بعد ما يسرح. Then he gets out and puts on his clothes. وبعدين يلبس هدومه. So we had to come up with a picture schedule for him to explain comb your hair when you get out of the shower. فابتدينا نفهمه ترتيب الأحداث إنه أنت تسرح شعرك بعد ما تطلع من الشغل من الدش مش قبل ما تدخل. Yeah, let's get this next page and then what? Okay, this, you want to get that This is page 5. يا جماعة في استراحة بعد الصفحة دي فأبشروا. الحمد Yeah, go back. Why did this thing I don't know. Why can't this is it full of It's homework. We need to go back. Another slide.
and it is 11. Yeah, 11. Yes, sir? Yeah, that's it. اصل الكمبيوتر الشاشه مش شغاله فانا مش عارفه اشوف بقى. انا طالبه كده. Okay, difficulty with imitation. في مشكله في التقليد عندهم او صعوبه في التقليد. Imitation requires attention to a person and joint attention. We're both attending to the same thing at the same time. التقليد يتطلب اني انا ابقى يعني عايزه افضل باصه طول الوقت على شخص بيعمل حاجه معينه عشان اقدر اقلد اللي هو عمله. And that can be very threatening for children with autism. وده بالنسبه لاطفال التوحد شيء بيهدد جدا، ده تهديد بالنسبه لهم. Difficulty with understanding and using communication. كمان هناك صعوبه في الفهم والتواصل. Now, we'll talk, as we've already talked about 50% will develop speech. في 50% زي ما قلنا قبل كده هيتكلموا هيكون عندهم قدره على التواصل اللفظي، قدره جيده. But speech and communication are not the same thing. لكن خلوا بالكم التحدث غير التواصل، مش هما نفس الحاجه. I had students who could talk all the time, who were constantly talking, but could not figure out how to ask you for a drink of water. How to ask for a drink of water. عندي طلبه كانوا بيتكلموا طول الوقت بيتكلموا، لكن لما ما يعرفوش يقولوا عايزين كوبايه ميه، يعني مش عارفين يعبروا عن احتياجهم بالكلام رغم ان هم طول الوقت بيتكلموا. And we'll do a section dealing with some speech later. هنتكلم اكتر عن التواصل اللفظي بعد كده يعني. And then the last is the difficulty understanding and engaging socially. And we'll also talk about that. وعندهم كمان صعوبات في الفهم والتفاعل الاجتماعي وهنتكلم عنها باستفاضه اكتر بعد كده. اتفضلي. هي قالت كده بقى. Pandora's husband is very good looking. باندورا زي القمر قولوا بيقول على نفسه يعني. Of course. Don't you think it was wise of me to marry a beautiful younger woman? ايه رايكم مش انا راجل ذكي اللي اتجوزت ست زي القمر؟ It's fun to be with you. شيء ممتع اني اكون معاكم النهارده. My topic was to talk about parenting and especially do some things about skill development in children. هنتكلم مع بعض عن So this will take about less than 1 minute. هنتكلم مع بعض عن ازاي نكون والدين صالحين وازاي ننمي مهارات ولادنا وهناخد اقل من دقيقه في الحوار ده. So all you have to do to have great children is to have Pandora to be their mother. كل اللي تقدروا تعملوه عشان عيالكم يطلعوا عظماء انكم تخلوا باندورا هي مامتهم. We have been married now 42 years. لينا 42 سنه متجوزين. So in America, usually on your 45th year and your 50th year and 55, on the 5-year anniversaries, you do something special. عندنا في امريكا لما تعدوا 40 سنه متجوزين وتبتدوا في الخمسينات متجوزين تكملوا نص قرن يعني لازم لما تحتفلوا بعيد الجواز تعملوا حاجه مميزه جدا. So for our 40th anniversary, we went to France, to the Normandy coast of France, and also to Paris. في عيد جوازنا احنا رحنا فرنسا، في هناك حته اسمها الساحل نورماندي ورحنا باريس كمان. And the highlight of that trip, out of everything that we saw,
was we went to the hometown of Van Gogh, right? I mean Monet. We went to Monet's hometown in France, where he spent most of his life painting. وهم هناك من الحاجات الحلوه قوي اللي عملوها في فرنسا ان هم زاروا مسقط راس مونيه. مونيه ده رسام مشهور جدا من الناس العظيمه يعني زي فان جوخ والناس دي. Have you seen any of Monet? حد عارف الرسومات بتاعت مونيه؟ He started the school of art called Impressionism. هو اللي بدأ في الفن المدرسة اللي بيقولوا عليها المدرسة التعبيرية. So when you have the chance, Google images of Monet's work, and you'll see that he plays with light. That's one of the big things. How the pond will look different under the early morning sun, and how the same pond will look very different in the evening sun. من أكثر الحاجات اللي بيشتهر بيها مونيه إنه بيلعب بالإضاءة. فالظلال بتفرق كتير جدا. فلو مثلا هو بيرسم صورة لبحيرة صغيرة وتحت ضوء الشمس عند الشروق هتلاقوا ليها شكل، وعند الغروب هتلاقوا ليها شكل تاني مختلف تماما بسبب اختلاف الإضاءة. So here on this Cairo afternoon, we're going to seek to shine some light. Think about good parents shining good light on their children. وبالظبط زي فكرة الإضاءة عند مونيه، احنا كآباء وأمهات ممكن نلقي بظلال أو نلقي ضوء على حياة أولادنا يخلي ليهم شكل، أو نلقي ضوء يخلي ليهم شكل تاني مختلف تماما. So if you want to give us suggestions on where to go for our 45th anniversary that's coming up in 3 more years, we would like to go someplace, but I don't know. Maybe Egypt? I'm not sure. We've been to Egypt now 3 times, and we'll be coming hopefully many more times. You usually want your anniversary to be somewhere unique you've never visited. بيقول لكم لو عايزين تنصحوه، هو بعد 3 سنين هيكملوا 45 سنة متجوزين، ففي عيد جوازهم ال 45 عايزين يزوروا مكان. فكروا في مصر بس حسوا ان هم جم مصر كتير وعايزين مكان يكون يعني ما راحوش خالص قبل كده. Yeah, that's one thing. You got to tell me where the most beautiful, special places in Egypt are. ممكن تقولوا على الاماكن الحلوه اللي بتحبوها في Write us an email. The only places we've seen so far are Cairo and Asut. هو ما راحش في مصر غير القاهره واسيوط. We're hoping maybe next week if Pandora gets a break in workshops next week, some friends want to take us to Alexandria, so we may get to go to Alexandria. Are you from Alexandria? حد من اسكندريه بيقول هو احتمال الاسبوع الجاي يروحوا اسكندريه لو بدهم ياخدوا يوم اجازه. We'll see. هنشوف. Okay. So first, I'd like for you to raise your hand when I call out these different ages of children. اللي عنده اطفال في المراحل السنيه اللي هقول لكم عليها يرفع ايده. So if you have children under the age of 4 years. Sure. مش بالضروره يكونوا اولادكم، يعني لو بتدرسوهم او بتتعاملوا مع اطفال في الفئه العمريه اللي هيقولها. Under 4. اقل من 4 سنين. Okay, wow, that's a good percentage. Okay, how many 5 to 12? من 5 ل 12 سنة. Oh, that's even a lot more. Okay. 13 to 18. 13 ل 18. Oh, okay. The tough years. السنين الصعبة بتاعت ال 13 ل 18. They know everything and you know nothing. والعيال بيحسوا ان هم عارفين كل حاجة وانتم مش فاهمين ولا حاجة. All the time.
Yeah, just like a 2-year-old always says no. Yeah. Teenagers always no. Or whatever. الأطفال لما يكون عندهم سنتين أو يكونوا سن المراهقة دايما يعترضوا ويقولوا لأ أو يقولوا أي حاجة يعني كده مش. Do you know a famous American author from the 1900s, Mark Twain? Does that ring bells? كاتب شهير أمريكي من القرن اللي فات اسمه مارك توين. Okay, he had a famous saying about raising teenagers. مارك توين عنده كلمة مشهورة كده عن تربية الأبناء المراهقين. He said when they turn 13, you put them in a barrel and put the lid on the barrel and seal them in. لما الطفل يكمل 13 سنة حطه في برميل وغطي البرميل وبرشمه وما تطلعوش منه تاني. Then when they turn 15, you take a peg and you close up the holes in the side of the barrel that you've been pushing their food through. You just close it up. Come back when they turn 18. لما يكملوا 15 حتى الفتحة اللي كنتوا بتدخلوا لهم منها المية والأكل ما تدخلوهاش خلاص ادوها دي كمان. Anybody 19 to 25? حد عنده يتعامل مع من 19 Not you, your children. مش سنكم انتوا سن ولادكم او العيال اللي بتتعاملوا معاهم من 19 ل 25. Oh, okay. And then how about 26 and over? من 26 وطالع. Our children are, our daughter's 37 and our son is 33. بنتنا عندها 37 سنة وابننا 33 سنة. So we're doing a lot now on helping them raise 3 grandchildren. واللي احنا بنعمله دلوقتي اننا بنساعد ولادنا يربوا 3 أحفاد. And grandparenting is much better than parenting. وعايزه اقول لكم انه الاحساس باحساس الجد والتيتا احلى بكتير قوي من احساس الاب والام بالعيال. If I knew how good it was to be a grandparent, I would have started doing that first. لو كان ينفع وانا عارف الاحساس ده كنت ابتديت ابقى جد ما بقاش اب خالص. Okay. So, tell me, we won't have a lot of time for everybody to share, but I would like for a few of you just to stand. I'll call on you. Just raise your hand. I'll call on you. And this is what I want you to share. انا عايز منكم بعض المتطوعين، طبعا الوقت مش هيكفي كلنا نتكلم، لكن بعض المتطوعين اللي هيرفعوا ايديهم هيشاركوا معانا في اللي هو هيقوله دلوقتي. Okay, here's the question. السؤال: What is the best advice or proven truth that anyone has ever given you to help you as a parent? It's your best advice. You keep using it over and over, going back to it. ايه احسن نصيحة حد قالها لكم في حياتكم ولما طبقتوها لقيتوها صح جدا جدا تربية الاولاد؟ حاجة تكونوا جربتوها ونفعت كويس قوي. Okay. Stand, speak turn toward the group, speak very loud. اتكلمي بحيث الكل يسمعك Listen to your children than your talking. اسمع Listen more than talk to the children. Amen. Be a good listener, active listener. اسمع كويس وخليك سامع يعني منصت لكلامهم. Okay. صاحب ولادك احكي لهم على سرك هيحكوا لك على سرهم. Make friends with them and tell them your secrets so they will tell you their secrets. Make friends with them and share some of your secrets and they will share their secrets. Okay. Anyone else? Yes. يعني كل حاجة موجودة بتلاقيها دلوقتي ممكن تتغير بعد كده. الصبر. الايه؟ الصبر. Amen. Yes. Very good. بس هي لو حد ما سمعش هي قالت الصبر وانه كل الاشياء بتتغير يعني. اتفضلي. Respect them. Yes. Good. التربية بالقدوة، ان انا اكون قائد فبالتالي اولادي هيبقوا عندهم شخصية. So a parent should be a good example. لازم يكون الاب والام قدوة حسنة ليهم. Don't tell your children to do things that you're not doing. انا مش هقول لاولادي يقول، لكن انا هيشوفني وانا بعمل العمل فبالتالي هو هيعمله. بالظبط، ما تنصحهمش بحاجة انت ما بتعمليهاش. اتفضلي. Very good. ان انا احبهم قوي بس في نفس الوقت اكون قاسيه شويه ان هم يعتمدوا على نفسهم عشان خاطر بعد. Yes. They need boundaries,
but they need acceptance. Yes. لازم نحسسهم بالحدود وفي نفس الوقت نحسسهم بالقبول ان هم مقبولين على وضعهم. Okay, this will be. دايما عشان يبقى عندهم قدره على الثقه بنفسهم، يعني دايما نديهم مهام ويبقوا هم يعني المسؤولين عنها عشان يبقى عندهم ثقه في نفس. Okay, build success. Take small steps, and as they are successful in small steps, give them bigger steps. لما نديهم مهام صغيره وينجحوا فيها هنقدر نديهم مهام اكبر وبرضه ينجحوا فيها. This will be the last one. There's the red. Yes. اديهم الفرصه ان هم اللي يختاروا حياتهم يمشوها ازاي. انا اديهم رأي هم اللي يختاروا اللي هم عايزينه. Okay. Yes, learn at which age to start giving them, empowering them to make choices. لازم نمكنهم في السن المناسب ان هم يعملوا اختياراتهم بنفسهم. That's something actually that Pandora taught me, was to, instead of just saying yes or no, give them options and let them choose. You can have two options. دي حاجة أنا اتعلمتها من باندورا، هي علمتني إن إحنا ندي ولادنا اختيارات، ما أقولهمش أو لأ، لكن أديهم كذا اختيار وهم يختاروا منهم. Okay, I wish we had time for more, but let's see. I've only got 20 minutes. أتمنى أسمعكم كلكم بس الوقت مش مكفي عشان بقيتنا بس 20 دقيقة. So one skill that is important for both the parent and also for that you want to see in your children is creativity. من الحاجات أو المهارات اللي مهمة جدا لأولياء الامور وللولاد وكل الأمهات عايزين يشوفوها في أولادهم والآباء هي الإبداع. My profession, my job is to do leadership coaching and consulting. أنا شغلتي وظيفتي إني أنا أعمل يعني أدرب الناس على القيادة وأنا زي استشاري تدريب على القيادة. And in doing my coaching, you read a great number of books on leadership. وأنا بدرب القادة أنا نفسي بقرأ كتب كتيرة جدا عن القيادة. My all-time favorite leadership book is a very strange title, and it's a very strange book to look at. وعلى قد ما قريت كتب كتير أحلى كتاب قريته عن القيادة عنوانه غريب جدا هتتصدموا منه. Because it was written by a very creative, artistic person. لأنه الكاتب بتاع الكتاب ده راجل مبدع جدا وفنان قوي. So it almost looks like you're looking through a book of different children's drawings and color. It's bright colors and all kinds of drawings that a young child would do. والكتاب مليان ألوان فاقعة كده وحاجات كأنه كتاب أطفال يعني مليان رسومات وألوان جامدة. The title of the book is Orbiting the Giant Hairball. Hairball is like something that chokes up the works of everything. It's like cats when they lick their fur. Then they builds up a hairball in their throat, which can kill them or hurt them badly. The point is that companies want their people to be creative, but they actually build bureaucracy and stuff that chokes down the creativity in their company. Okay, so what was the Orbiting a giant hairball. Okay, So to talk about bureaucratic companies like schools. Okay, هي صعبة قوي فأنا هشرحها لكم. هي صعوبتها في إنه التعبيرات بتاعتها مش موجودة عندنا. عارفين لما قطة تفضل تلحس نفسها والشعر يدخل وبعدين يبتدي يعمل زي كورة في زورها، الكورة دي ممكن تخنقها. فهو بيقول ازاي نعمل مدار او نستفيد بالكورة اللي ممكن تخنقنا. زي هو عايز يطبقها مثلا لو على مدرسة فيها بيروقراطية على قد ما عايزين العيال مبدعين لكن في حاجات بتعطل، فازاي نتحكم في المعطلات اللي بتمنع الابداع. ده المقصود بالمعنى يعني. نخلي المشكلة دافع لينا او نخلي. So do you ever feel like that all the paperwork and all the rules at the school actually get in the way of what you really want to do, which is teach the children? احيانا حتى انتوا كمدرسات بتحسوا ان كل القوانين بتاعت المدرسه وكل البيروقراطيه بقى والحاجات الورق والامضاءات والتصاريح والكلام ده كانها يعني بتشكلكم او بتمنعكم من ان كنتوا تنطلقوا وتبدعوا مع العيال
And the same thing can happen in parenting. We get so focused on trying to get the child to do everything just right that we get tied up behind a lot of rules and bureaucracy where God, where the best way to live is where there's creativity and freedom. حتى كأولياء أمور ساعات بنبقى مركزين قوي إن إحنا نخلي عيالنا كويسين لدرجة بنحط لهم قوانين وحاجات تخنقهم بدل ما يبقوا هم مبدعين. الإبداع بيحتاج حرية ومساحة يتحركوا فيها من غير خنقة. So the author of that book tells a story early in the book. في أوائل الكتاب المؤلف بتاع الكتاب بيقول قصة. So let me tell you his story. أنا هقول لكم القصة دي. For many years, he would travel to schools and do a show in the school for all the students on creativity and art. وهو لعدة سنوات كان بيروح مدارس ويعمل زي يقدم للأطفال عرض كده يعلمهم عن الإبداع. He was a welder, worked with metal and welding. هو الراجل ده أصلا كان لحام يعني بيشتغل في لحام المعادن. So he's come in, they usually put him in the gym, the auditorium gym, and he has his big leather apron that a welder would wear, and he has some of his sculptures. كان بياخد الأطفال يعني في المدارس هناك في زي جيم كده وكان بيلبس المليانة الجلد اللي بيلبسها اللحام عشان تحميه يعني وهو بيشتغل. And so they would bring the children in one grade level at a time for 1 hour all through the day. Kindergarten, first grade, second grade, third grade. So he would meet with each group for one hour. ولما كان بيروح المدرسة كانوا بيودوه القاعة بتاعت الجيم دي ويجيبوا له حضانة لمدة ساعة وبعدين سنة أولى لمدة ساعة وسنة تانية لغاية ما يخلص كل الفصول. He would say to each group the same thing. وكان بيقول لكل مجموعة تجيله كل فصل يجيله يعني نفس الكلام. He said, I'm an artist. And there must be many creative artists in this school because I see your pictures in the hall and I see all these beautiful things that you do in your classes and stick up on the walls. So this place must be full of artists. كان بيقول لهم أنا فنان وأنا متأكد إن المدرسة دي مليانة عيال فنانين لأن أنا شفت الرسومات بتاعتكم متعلقة على الحيطة ودي رسومات تجنن وأنا متأكد إن فيكم ناس فنانين فظاع جدا. So he would say to the kindergartners, so how many of you are creative artists? فكان يقول لك حضانة كام واحد فيكم فنان ومبدع. And every child would stick up their hand and wave. وكل العيال بتوع حضانة يرفعوا ايديهم ويقولوا احنا فنانين مبدعين. And then in the first grade, most of the children would stick their hand up. ولما يوصل يكبروا شوية سنة أولى يعني أغلب العيال بترفع إيديها بس مش كلهم. And in the second grade, about half the kids would stick their arms up, but only part way. سنة تانية نص العيال بترفع إيديها بس مش ترفعها قوي يعني. And it was that way, third grade, fourth grade, fifth grade. Each time, less hands went up, and some would even just sort of barely raise it, because they'd look around to see if anybody else was noticing. وكل العيال كل ما يكبروا العدد يقل ورفع الايد تقل فتلاقيهم رافعين ايديهم هم مكسوفين كده يعني خايفين حد يشوفهم. And so, by the end of the day, he would say to these 6th graders, these 12-year-olds, 11, 12-year-olds, he would say to them, we've got a problem in this school. What do they do to all the creative people? عبال ما يوصل لسنة 6 اللي هو العيال عندهم 11-12 سنة طبعا العدد مفيش أو قليل خالص فيقول لهم ده في مشكلة في المدرسة دي إيه اللي حصل لكل الفنانين المبدعين اللي كانوا في حضانة؟ Do they ship them off to some special school for creative people? هم شحنوهم على مدرسة تانية وودوهم لمدرسة بتاعت مبدعين بس. And the students would all kind of laugh because they knew that was not the case. وطبعا العيال بتضحك ان هم فاهمين ان هم ما شحنوش حد يعني. His point of that story is that
something happens to most of us when we're growing up where we lose that freedom to just create and explore and see what happens, and instead we're wanting to know what's the right answer. Did I get the answer right? والمعنى اللي هو عايز يوصله هنا انه في حاجة بتحصل لنا اثناء التربية والتنشئة ان احنا بنفقد فيها احساسنا بقدرتنا على الفن والابداع وحماستنا لان احنا نبقى مبدعين وبنقدر نعمل حاجات جميلة وعظيمة. And so many of us as adults, we have to almost rediscover that really we were made and we were put into this world where you could explore and keep discovering new things all the time. عشان كده كلنا في سننا ده دلوقتي مفروض نعيد النظر في حياتنا. احنا اتخلقنا عشان نبدع. لما كنا صغيرين على الفطرة كان يبقى عندنا امان وتطلعات ان احنا نكتشف ونبدع يعني نتعلم في العالم ده ونبقى منطلقين وعندنا حرية ومساحة نتحرك فيها. So it really helps if you as a parent can begin to approach parenting more as you're an artist helping to create and develop these beautiful, unique persons that you've been entrusted with, then rather than focus on making sure that they get everything right every minute. عشان كده كأولياء امور او مدرسين بننشئ اجيال جديده حلو قوي ان احنا نغير نظرتنا لنفسنا حتى واحنا بنربي العيال دي ان احنا فنانين وبنكتشف الفن اللي فيهم لانه ربنا خلق كل واحد متميز وشاطر في حاجه فنبتدي نظرتنا ليهم مش ان احنا عايزين نطلعهم عيال مظبوطين ونحط لهم قوانين وقواعد ما يكسروهاش لكن ان احنا نطلقهم ونكتشف الفن اللي جواهم واحنا كمان نبقى فنانين واحنا بنعمل كده. Now, one of the reasons that you need creativity as a parent is because there's two realities, two truths that are the reality of every person. في حقيقتين لكل انسان يعني في حاجتين ينطبقوا على كل انسان فينا. How many people in the world have the exact same thumbprint that you have? كم واحد في العالم عنده نفس بصمة صباع؟ We are one of a kind. We are unique. علشان كده ربنا خلق كل واحد فينا متفرد، مفيش حد زيك تاني في العالم كله. We had two children. احنا كان عندنا ابنين يعني بنت وولد. Same parents. والبنت والولد انا ويعني مامتهم نفس الاباء يعني نفس Those two children are as unique and one of a kind, and they're really not like either one of us either. They have some of us, but they're very unique. ابننا وبنتنا الاثنين متفردين جدا، كل واحد مختلف عن التاني تماما، وكمان مختلفين عننا اللي احنا طلعناهم وربناهم هم متميزين جدا، فربنا بيخلق كل واحد متفرد ومختلف ولوحده، يعني مفيش حد نسخة من التاني. But the other reality is also true. لكن في حقيقة أخرى وكمان صحيحة جدا. We are all one humanity. كلنا بشر، كلنا ناس، فإحنا كلنا واحد في الإنسانية، على قد ما كل واحد متفرد لكن كلنا تحت مظلة الإنسانية، كلنا زي بعض. I've had the chance to work and teach and coach in 16 different countries of the world. أنا اشتغلت ودرست ودربت في 16 دولة حول العالم. And when I was a full-time professor in a university with graduate students, I taught students from many other countries that I've never visited myself. ولما كنت بدرس في الجامعة لطلبة الماجستير والدكتوراه كنت بدرس لطلبة من بلاد عمري ما زرتها، يعني طلبة من جنسيات مختلفة. And we may like different foods and we may speak different languages, but I'm amazed how much we all share a common humanity. ورغم ان الطلبة دول كانوا بياكلوا اكل مختلف عني وعندهم ثقافة مختلفة وبنتكلم لغات مختلفة، لكن كان في صفات كتيرة جدا بنتشارك فيها انسانيا على مستوى الانسانية يعني. Egyptian parents,
you want the best for your children, and you love your children, and you want them to grow up and do well and be good citizens, good people. الوالدين المصريين بتحبوا ولادكم، عايزين لهم احسن حاجه في الدنيا، عايزينهم يطلعوا مواطنين صالحين وناجحين في حياتهم. We delight in seeing our children be happy and joyous, and we delight in giving them gifts, and we get very excited when they give us a gift. واحنا بنحب ولادنا، بنحب نديهم من نفسنا ونديهم كمان هدايا وعطايا بنديها لهم، وكمان بنفرح لما نستقبل منهم اي هديه هم يدوها لنا. When our grandchildren come to see us, the first thing they usually give us is a piece of paper with stuff scribbled on it, colors and things, and now the 7-year-old and the 4-year-old can both write their name on their paper. But it's like, Papa, I made this just for you. احفادي لما بيجوا يزوروني كل مره اول حاجه بيعملوها ان هم يجيبوا لي ورقه عليها شويه شخابيط والوان مكعبله كده، وابتدوا دلوقتي كمان هم 4 سنين و7 سنين فبيتعلموا يكتبوا اسمهم ويكتبوا اسمهم ويقولوا له احنا عملنا لك دي يا جدو مخصوص عشانك. And so, you know, that picture immediately has to go up on the front of the refrigerator or on the wall. It has to go up and it has to stay for quite a while till I get another one. فياخد اللوحه الجميله اللي هم عملوها له دي يحطها على الثلاجه بالمغناطيس او يعلقها على الحيطه في مكان ظاهر وما يجرؤش ان هو يحوشها الا لما يعملوا له واحده ثانيه يحطها مكانها. The 4-year-old came to visit me this summer with us for several days, and I had her at the swimming pool. وحفيدتي اللي عندها 4 سنين جت عندي ونزلت حمام السباحه في البيت. And this child has almost never met a stranger. والطفله اللي عندها 4 سنين دي مش متعوده تقابل ناس غريبه. If there's another child in the pool close to her age, she just goes, "My name is Eloise. Do you want to play?" She never met a stranger. Never met a stranger. فهي من كتر ما هي مفتقده الناس، اول ما تلاقي حد مش عارفاه تروح تمشي عليه، لو لقيت عيل تاني في حمام السباحه تقول له انا اسمي كذا تيجي نلعب سوا، يعني عايزه تلعب مع اي حد. And so I had purchased 2 of these big squirt gun things that will squirt a big stream of water so that I could play with the grandchildren when they came to see me. فهو اشترى مسدس الميه اللي بيلعبوا بيه في الميه ده وعشان يلعب بيه مع احفاده. And we had 2 of them. وكان عندي مسدسين مش واحد. So Eloise took my squirt gun and gave it to the little girl that she had met at the pool, and they're playing with each other. It's what's in our neighborhood. اوكي. وراحوا حمام سباحه غريب تاني بره البيت يعني، وخدت المسدس الميه بتاع جدها عشان تلعب مع اطفال تانيين قابلتهم في حمام السباحه. And so when it was time for us to leave and go home to eat, I told her, I said, "Okay, Eloise, it's time to go." And she comes to me and says, "Papa, my friend didn't have a squirt gun, and we have lots, so I gave her my squirt gun." فراحت قالت لي يا جدو انا بنت البنت دي وهي ما عندهاش مسدس ميه واحنا عندنا كتير، فانا اديت لها بتاعي. So, you know, I was so impressed with her generous heart and her kindness that I said, "Sure, that's great." فانا انبهرت جدا بكرمها وبقلبها الطيب وقلت لها برافو عليكي ده شيء كويس قوي. And the next day I went and bought another squirt gun so that we could play in the pool. اضطريت تاني يوم اروح اشتري مسدس تاني ميه عشان اعرف العب معاهم في حمام السباحه. And I bought a bigger squirt gun so I could just drown those little kids. وجبت مسدس ميه كبير قوي عشان اعرف اغرق العيال بالميه. Now, it takes creativity to put those 2 realities together. الموضوع محتاج ابداع عشان نحط الحقيقتين معا، حقيقه ان كل واحد متفرد وان كلنا اخوه في الانسانيه. So how do I treasure and draw out the one-of-a-kindness of this child? ازاي اقدر اثمن واقيم التفرد اللي في ذلك الطفل اللي انا بربيه؟ And at the same time, help them grow and develop to be a good person in their character and in their behavior, that they can work well with others. وفي نفس الوقت انمي فيه حب الناس وحب الاخر
بحيث ان هم يقدروا ينشأوا يبقوا صالحين ويقدروا يتعاملوا مع الآخر بمحبة وبتفاهم. So, Pandora, you think about this, and if you've got any insight, I'll, hold the mic over for you too. But I'm just going to talk about our son, Mark. هقول لكم كمان حاجة عن ابننا مارك. In terms of the one-of-a-kind uniqueness, this was Mark. بالنسبة للتفرد فعلى طول يجي في بالي مارك. Mark was never any interested in playing competitive sports. مارك ما كانش خالص يحب يلعب الألعاب اللي فيها تنافس. I mean, he loved to play with balls and play different games, but the idea of being competitive, win and lose, he could care less. كان يحب يلعب زي أي طفل بالكرة وألعاب عادية، لكن ما كانش يحب يلعب اللعبة اللي فيها حد بيكسب وحد بيخسر. But he loved being outdoors. لكن كان بيحب يبقى بره ويلعب في الجنينة، يعني يحب ينطلق بس مش يتنافس. And where we were living at that time, we were in the mountains with lots of big trees and trails to go and trek and walk. So he and I would go and camp in the woods and play in the outdoors. وكنا في الوقت ده عايشين في حتة فوق الجبل، يعني حتة عالية، وكان في حوالينا زي غابات كده نقدر نروح ونمشي مشي طويل ونجري ونتسابق ونعمل معسكرات حوالينا من بعيد يعني. And Pandora grew up taking piano lessons and learning to play the piano. But with Mark, by the time Mark was 2 years old, he would come and sit with her at the piano and try to play with her. باندورا كانت بتاخد دروس بيانو، كانت تقعد تعزف بيانو، فهو مارك لما كمل سنتين كان يجي يقعد جنبها على البيانو ويدبدب بايديه، يعني بيحاول يعزف معاها. And so you learn to go into the world of that child. فاللي احنا بنتعلمه ان احنا ندخل في عالم الطفل، مش نجيبه لعالمنا، لكن ندخل احنا للعالم بتاعه. And you learn to let them explore and taste different things. ونسمح لهم يكتشفوا ويجربوا اشياء مختلفة. And then when you see their eyes light up and they begin to come alive with something, then you feed that. ولما نلاقيهم يعني نطيح لهم أنشطة مختلفة ويجربوا كل الأنواع، ولما تلاقيهم كده عليهم لمعت وابتدوا ينسجموا وينبسطوا في حاجة، هي دي السكة بتاعتهم اللي ننميهم فيها. And so now, being an adult, he is a jazz pianist, but he also then has taught himself to play about 4 or 5 other instruments. مارك دلوقتي كبر وهو بقى موسيقار وبيلعب البيانو وبيلعب معاه 5 6 آلات تانية بيعرف يعزف عليها. When he was just very young, say 6 or 7 years old, and he'd be all grumpy and grouchy and just a hard kid to be around, which was not very often, but when he got that way, we would just tell him, go play the piano, or go outside and play with your dog, and he would be a new child in just a little while. لما كان وهو عنده 6 7 سنين يزرجن ويقفش ومبقاش عارفين يعني نهديه، نقول له روح العب بيانو او اطلع بره العب مع الكلب شويه، يتحول لشخص تاني وتلاقيه انبسط ويعني انفرجت اساريره والدنيا بقت ربيع. So as a parent, I would have never guessed that he would be this kind of child. But as we discovered it, then we could see him come alive, and we then encouraged it. فأنا كأب ما كنتش مدرك إن ابني ممكن يطلع موسيقار لأنه كان بيزرجن وكان طفل متعب، لكن لما لقي سكته، لما اكتشف نفسه، لما لقي الحتة اللي هو شاطر فيها، بقي حاجة تانية خالص وبقي يعني عاش حياته بطريقة صح جدا. But in terms of being a good person and a person of good character, let me share a couple of things that we did. لكن كمان عشان ننشئ ناس أشخاص صالحين وليهم شخصيات محترمة، في حاجات تانية لازم ناخد بالنا منها. We broke it down into skills and values. بنقسم الموضوع لمهارات وقيم. One of the values was that Mark was a very, very loyal, generous friend, a lot like his 4-year-old daughter who gave away the squirt gun. But he was a very loyal friend. مارك لاحظنا عليه وهو صغير انه كان صديق مخلص، صاحب صاحبه، يعني اللي هو زي بنته اللي عندها 4 سنين دلوقتي اللي ادت المسدس الماء لصاحبتها، يعني هو كان صديق صدوق يعني. But we had to teach him
when he was a teenager and one of his good friends started using illegal drugs, Mark wanted to try to go and help him when he ran away from home. لكن وهو في سن المراهقة واحد من أصحابه ابتدى ياخد مخدرات، وكان مارك عايز يروح ينقذ صاحبه وينصحه، يعني ساب البيت صاحبه ده وعك الدنيا يعني. And we encouraged him to go and to be a good friend, but that he was going to have to learn that there were limits, and that if his friend does not want to change, he was going to have to pull back some for his own character. فاحنا كآباء شجعناه، قلنا له روح واسأل على صاحبك وشجعه يسيب المخدرات والكلام ده، بس في حدود. انت خلي بالك لو صاحبك مصمم يكمل في السكه دي انت مش هتكمل معاه، انت هتضطر انك تنسحب وانت تنصحه وبعد كده هتضطر تسيبه لانه في دايما حدود. We taught him when he was 4 years old to give him chores to do in the house to help with cleaning up and putting things away. Give him like tasks to do. Chores, yeah, family chores. Yeah. وكانوا في البيت من وهو عنده 4 سنين بيدوله زي واجبات منزليه كده، انت لازم تنظف كذا، لازم تشيل كذا، يعني كانوا بيدوله مهام يقوم بيها. I had a job at that time working with people, like many of you do as teachers, and I would involve our children in my work. وكنت احيانا بيجي لي ناس اديهم زي دروس في البيت كده، وكنت بجيب ولادي في الشغل بتاعي يعني يشوفوني وانا بشتغل. So they went out with me to feed the homeless, or they would go out with me to visit at the hospital. They would go out to visit old people who were in special care homes. وكنت احيانا اروح ازور الناس المشردين، او اروح للمسنين في دار المسنين اخدمهم، او اروح لناس عندهم يعني احتياجات اسددها لهم في المستشفيات، فكنت اخد ولادي يتفرجوا عليا وانا بعمل الخدمات دي للناس. There are many countries, I don't know if you have it in Egypt, but many countries where they have special Olympics for children with disabilities. في بلاد كتير ومنها مصر عندهم زي اولمبياد مخصوص للمعاقين او ذوي الاحتياجات الخاصه. So Pandora would always volunteer me and our kids to help out with special Olympic kinds of things and field trips. وكنت باندورا وانا وعيالنا نروح كلنا نتطوع لما يكون في الاولمبياد بتاع المعاقين ده علشان نخدم على الناس اللي هناك بنعملها تطوع، وعلمنا كده لاولادنا. Why? We felt it was important for their character, for them to be comfortable working with older adults and working with people with disabilities and working with people who had needs, and they tend to, values are more caught than taught. Yeah. والقيم الحقيقه الاطفال بيكتسبوها بالعمل اكتر من التدريس، يعني لو قلنا لهم بالكلام كده مش هتوصلوا، لكن هي بتطلقت اثناء ما بيشوفوها بتتعمل. فاحنا علمناهم يشتغلوا مع ناس اكبر منهم في السن، لما راحوا دار المسنين علمناهم يشتغلوا مع ناس عندهم احتياجات خاصه، لما كنا بنتطوع في الاولمبياد كنا طول الوقت بنعلمهم القيم دي بطريقه عمليه. I did some research for my PhD on how do we pass on values from one generation to another. وانا بحضر الدكتوراه بتاعتي عملت بحث عن ازاي انقل القيم بتاعتي لاخرين. And for several years I collected examples from other countries in the world about how they pass on values. ولعدة سنوات كنت بزور بلاد حول العالم مختلفة وابتدي اعرف ازاي الناس بينقلوا القيم بتاعتهم للاخرين. There's 3 ways that almost every culture uses to pass on values from one generation to the other. You want to know what those 3 are? ولقيت انه في 3 طرق تقريبا في كل الثقافات والبلاد اللي زرتها، هي ال3 حاجات اللي الناس بتستخدمها علشان ينقلوا القيم للاخرين. Number 1. نمرة 1. The parents tell stories of their own growing up life to inspire values in their children. الوالدين بيحكوا لعيالهم قصص من حياتهم الشخصية وهم بيكبروا عشان ينقلوا لهم قيمهم. Secondly, تاني طريقة.
we have certain fairy tales, certain children's stories, bedtime stories that are true in almost every culture. وعندنا كمان القصص والحواديت اللي بنحكيها لاولادنا زي قصه قبل النوم وكل الحواديت اللي احنا بنحكيها لهم علشان نقول لهم القيم والمبادئ اللي عايزين نوصلها لهم. So some of the details of the stories change from culture to culture, but using those bedtime stories to pass on values it's a very dominant way that it happens. ممكن التفاصيل تختلف من ثقافه لاخرى، لكن فكره حدوته قبل النوم دي موجوده في كل الثقافات واني بنوصل لعيالنا مبادئ من خلالها. I try to warn parents, do not use movies, do not use a constant at nighttime kind of internet and YouTube and that stuff. Instead, focus on reading and telling them those important stories. They need to get those stories. وانا دايما بنصح اولياء الامور انه ما يستعملوش مثلا افلام ولا تلفزيون ولا نت قبل النوم، لكن يبقى في تواصل عن طريق انه تقرا لهم كتاب تحكي مع الولاد وتوصل لهم الكلام ده مباشر بينك وبينهم. Your life stories, and then what I call fairy tales or children's stories. القصص من حياتنا او قصص اللي هي حدوته قبل النوم او القصص المشهوره دي اللي بنحكيها لهم. And the third is proverbs. الطريقه الثالثه اللي بيستخدمها عشان نوصل لاولادنا القيم هي الامثال. Proverbs are defined in the world of sociology as being distilled wisdom, easy to remember. الأمثال يعني بتعرف على إنها الحكمة في صورة يسهل تذكرها، يعني إحنا في حكمة معينة عايزين نوصلها بنقولها في جملة يسهل تذكرها، نقدر نفتكرها بسهولة. And the research has shown that every culture has 25 or more proverbs that most of the people in that culture know. والأبحاث أثبتت إن كل ثقافة فيها على الأقل 25 مثل تقريبا كل الناس عارفينهم. You should sit down and make a list. انتوا لو قعدتوا وحاولتوا تكتبوا الأمثال بتاعتنا هتلاقوا كتير. And then for each proverb, ask yourself, what value is this passing on? وكل مثل تقولوا لنفسكم ايه القيمة اللي بيوصلها المثل ده. So for example, these were two from my culture. أنا هقول لكم مثلين من الثقافة بتاعتي. Learn from every person you meet. اتعلم من كل شخص تقابله. Regardless of their level of education or the kind of work, you can learn something from every person. بغض النظر عن مستواه التعليمي أو عن طبيعة عمله، أنت دايما تقدر تتعلم حاجة من أي شخص. Another proverb from my culture. ومثل تاني من الثقافة بتاعتي. Whatever you have freely received, you should freely give. اللي أخذته مجانا تعطيه مجانا، يعني الحاجة اللي أنت ما دفعتش فيها حاجة يبقى تديها ببلاش، ما تروحش تبيعها لحد بفلوس. Now you can begin to see how this then requires creativity as a parent to know how to do this. وده بيتطلب إبداع منكم كأولياء أمور عشان تعلموا أولادكم إن هم يعطوا مجانا. Oh, I'll close with this. أنا هختم معاكم بالكلام اللي جاي. How do you get in touch with the heart of a child? ازاي تقدر تدخل لقلب الطفل؟ ازاي تلمس مع قلبه بجد حاجة يتأثر بيها بجد؟ How do you get to their motivations? ازاي تقدر تدخل لدوافع الطفل انك تقدر تحفزه؟ How many of you are teachers? في كم مدرسة هنا او مدرس؟ Okay. You know the difference between motivating a child externally and that child being motivated internally. كلكم عارفين الفرق او المدرسين تحديدا عارفين الفرق بين انك تحفز الطفل خارجيا وان هو يبقى عنده الحافز من جواه.
Now, we all need some external motivation. كلنا محتاجين تحفيز خارجي. But the more that we can access in our child a good, healthy internal motivation, the more that it's going to sustain the growth and development. لكن خلوا بالكم لما نقدر نخلق جواهم حافز داخلي بحيث انه هم من جواهم يبقوا ملهمين ومدفوعين ان هم يعملوا الحاجه، ده هيستمر وقت اطول وهيبقى يعني مؤثر بصوره اقوى فيهم. So how do you reach inside the heart of the child and turn on that intrinsic motivation? عشان كده عايزين نفهم ازاي ندخل جواهم زي ما نقول نشغل ونطلع التحفيز الداخلي ده ونحركه جواهم. I will close with these two truths, and some of these were in some of the things that you mentioned at the start of the session. وهقول لكم الحقيقتين دول بعضهم ذكرها في بداية الكلام. Practice being fully present. Fully present. When you're with somebody that you're going to be fully present with them. لازم لما تكون مع حد تكون معاه بكل طاقتك، يعني مش قاعدين معاهم وفي ايديكم موبايل مثلا او حاجه، لا يعني لازم تبقوا مركزين قوي معاهم. And the cell phone, while it's a great tool, robs us of being fully present many times. وخلوا بالكم ان الموبايل على قد ما هو اداه جيده جدا ومفيده، لكن بيسرق مننا الوجود الكامل مع ولادنا. But so many other things for a parent. The child is in the room with us, but we're not fully present. حاجات كتير قوي كأمهات بيبقوا ولادنا معانا في الأوضة صحيح، بس احنا مش معاهم بكل طاقتنا، احنا مخنا في حتة تانية أو بنعمل حاجة تاني. Fully present is defined by three things. والوجود الكامل معاهم بنعرفه بثلاث حاجات. Eye contact. يبقى في تواصل بصري، يعني عينينا بتيجي في عينيهم يعني. Focused attention. وانتباه مركز معاهم. And then what culturally appropriate physical contact. ولما يكون مناسب ثقافيا يعني واخلاقيا يبقى في تواصل جسدي كمان بصوره مناسبه. A hug with certain ages works well. ممكن نحضن الأطفال في سن معين. It's going to vary from culture to culture. وهتفرق And age to age. ومن سن لسن. And gender. وطبعا فرق الجنس زي بنت أو ولد. Okay. How do we access their internal motivation? Not only by having good moments of being fully present, but secondly, الحاجة الثانية اللي تخلينا نوصل لأعماق أولادنا ونقدر نحفزهم داخليا، أول حاجة نكون معاهم بكل طاقتنا، الحاجة الثانية delight in the child. افرحوا بولادكم. Treasure them. قدروهم. Celebrate their uniqueness. افرحوا احتفلوا بتفردهم. And celebrate every little step that they're taking to become a good person. واحتفلوا بكل خطوة صغيرة جدا بياخدوها في طريق ان هم يكونوا اشخاص صالحين. My wife taught in schools for over 35 years. My wife. مراتي درست في المدرسة 35 سنة بتدرس في المدارس. She won many recognitions and awards, and other young teachers would come to her for coaching and help. وياما خدت جوائز ومكافآت وشهادات تقدير، وكتير قوي من المدرسين الصغيرين بيجوا لها عشان ياخدوا لها مشورة ويسألوها. But you see, for her, teaching was never a job. عشان هي كانت عمرها ما بتبص للتدريس كوظيفة. Teaching gave her the way to see each individual child and delight in them. التدريس كان مجرد وسيلة بالنسبة لها بتوصل فيها لكل طفل وتفرح بيه وتحتفل بشطارته. Go into their world where they live, and see the world the way they see it. اذهبوا إلى عالمهم وشوفوا العالم بعيونهم واحتفلوا بالعالم على طريقتهم. Accept and value the person. Accept and value the person. اقبلوا الشخص وقدروه وادوا له قيمه، يعني حسوا له هو حاجه قيمه، حاجه غاليه. I'm not accepting you if you do certain things, and I'm not accepting you because you do certain things.
It's inside of me. And I accept you, period. I just accept you because you are a beautiful person who should be treasured. انا بقبلكم زي ما انتم لانكم حد جالي وثمين. مش بقبلكم لانكم عملتوا حاجه كويسه او مش بقبلكم لان انتوا عملتوا حاجه وحشه، لكن انا الفكره مش في اللي بتعملوه، لكن انتوا كافراد ليكوا قيمه بذاتكم. Our two children and the children that she taught over 35 years, they constantly sensed from her that she didn't value them if they did things or because they did things. She just treasured them. She just loved them. She just valued them. And it was not coming because they earned it. It was coming from inside of her. ولادنا الاثنين وكل الاطفال اللي درستهم باندورا كلهم كان عندهم بيوصل لهم الاحساس ان هم مقبولين، مش مقبولين لو عملوا كذا كذا او لان هم شاطرين في كذا، لكن هم مقبولين بغض النظر عن اي حاجه بيعملوها. هي بتحبهم وبتقبلهم في كل احوالهم. Be the parent or be the teacher that you would want to have if you could be a child again. لو رجعتوا اطفال مره ثانيه كونوا لاولادكم الاب او الام او المدرس اللي تمنيتوه وانتوا صغيرين، او لو رجعتوا اطفال تتمنوا يكون عندكم المدرس ده كونوا انتوا هذا الشخص. دكتور روي. لا لا دكتور روي. We're glad to be back with you today. مبسوطين نكون معاكم تاني النهارده. Today we're going to be looking at movement and learning. How does movement connect with a child's ability to learn? النهارده هنتكلم عن الحركه وازاي الحركه يعني ايه علاقه الحركه بقدره الطفل على التعلم. A lot of what I am doing today is based on this book. كتير من الحاجات اللي هنعملها النهارده ليها علاقه بالكتاب ده. The Well-Balanced Child by Sally Goddard Bly. الكتاب ده اسمه الطفل المتوازن، كاتباه واحده اسمها سالي جادر بلاي. And so if you find something today that you find interesting, this would be an awesome book to read, but I don't know if it's in Arabic. لو حد لقي الموضوع ده الكلام اللي هنقوله النهارده بالنسبه له مهم وعايز يقرا تاني عنه ممكن. خلاص ده عالي قوي مش كده؟ لو حد حابب يقرا اكتر عن موضوع النهارده ممكن يقرا الكتاب ده، بس هو غالبا ممكن ما يكونش مترجم للعربي يعني. All right. Jean Piaget, are you familiar? Jean Piaget, one of our earliest researchers on how children learn and grow and develop. واحد اسمه جون بياجي. جون بياجي واحد من اوائل الباحثين في مجال التعلم عند الاطفال. He observed that a child's physical movement is the basis for his cognitive, social, and emotional development. الراجل ده اكتشف انه حركة الطفل ليها علاقة كبيرة قوي واساسية في طريقة التعلم واكتساب المعرفي عنده. If the physical sense of balance is not developed, then there's a good chance that there will be a problem with the mental development. لو الطفل عنده مشكلة في توازن الحركة عنده، لو هو الحركة بتاعته مش متوازنة قوي ومش بتنمو بطريقة صحيحة،
غالبا بيبقى ليه علاقه بان هو عنده مشكله في المخ او عنده مشكله عقليه. For the child, movement begins within the first 2 to 3 days of conception. حركه الطفل بتبتدي مع يعني خلال 2-3 من ادراكه. And that movement helps to develop millions of connections within the nervous system. Conception, like when he's still in his mom's womb? Yes, while they're pregnant. Okay. الطفل من وهو جنين كمان بتبتدي حركته وبيبتدي احساسه الحركي من وهو لسه بيبي متكون، يعني لسه جنين في الاسابيع الاولى من تكوينه كجنين. As that movement continues or repeats, it strengthens the neural pathways that run from the brain to the body. والحركه دي بتستمر من اول ما يتكون كجنين وتبتدي تتكون الخلايا العصبيه اللي هي بترسل اشارات من المخ لكل اعضاء جسمه. Balance is the first of the sensory systems to mature. It's called the vestibular system. أول حاجة بتنضج يعني تكتمل في نمو جسم الإنسان الحركي هو التوازن. فأول حاجة بتظبط في جسمه المفروض تكون التوازن. The vestibular system sends impulses to the brain to control centers for posture, for body movement, for arousal, for eye movements, and sensory integration. الوصلات العصبية اللي بتوصل المخ بكل الجسم بترسل إشارات لكل حركة، بما في ذلك حركة مثلا العين، نني العين لما يروح يمين وشمال، لما يكون في أي نوع من الحركة في الجسم بيكون ليه علاقة باتصال المخ والخلايا أو الوصلات اللي بتوصل خلايا الجسم بالمخ. As the vestibular system develops, it has to work together with the other sensory systems. ومع نضج جزء من النظام التوصيلات العصبية في الجسم بيشتغل كل الجسم بعد كده بتوازن، يعني كل الجسم بعد كده بتبتدي باقي الأجهزة بتاعته وباقي النظام الحركي بتاعه يشتغل يعني بتوافق معاه. Okay, you ready to try something? I know you're cramped, but I would like to see if you can stand up and stand on one foot. All of them? Okay. ممكن تقفوا دلوقتي، هنعمل تمرين مع بعض ونقف على رجل واحدة كلنا. All right, stand on one foot. هنقف على رجل واحدة. Then I want you to close your eyes and stand on one foot. Okay, for 30 seconds. يا جماعة هنظبط بس الوقت. هنقف first when their eyes are open, right? هنقف على رجل واحدة لمدة 30 ثانية واحنا مفتحين عينينا، وبعد كده هنقف على رجل واحدة بس واحنا مغمضين عينينا. انا هعدلكم بقى، وقفوا على رجل واحدة يلا من دلوقتي. من دلوقتي يلا. Now close eyes. غمضوا عينيكم. What happens? Do you notice the difference? طب اتفضلوا ارتاحوا. حسيتوا بالفرق لما كنتوا مفتحين من لما غمضتوا؟ ايه الفرق بقى؟ That's because our balance, our position in space, all of that has to be connected to our vision. Our vision helps us to know where we are in space.
زي ما قلتوا انه التوازن فقدتوه لما غمضتوا. ليه؟ لانه التوازن ليه علاقه بالرؤيه. فاحنا لما كنا واقفين واحنا مفتحين كان في توازن لانه احنا شايفين، لكن لما فقدنا الرؤيه ابتدى التوازن يختلف. Without balance, we wouldn't know where our body is in space. We would have difficulty with directionality. Am I going forward? Am I going backward? مع فقد الرؤية التوازن بيختلف ان احنا بنفقد الاحساس بالفراغ حوالينا. يعني انا مش عارفة وضعي فين، انا قدامي ايه ورايا ايه او انا ماشية ازاي، فاحساسي بالاتجاهات بيفقد. أطلعت الشايلد how can be balanced? How would a blind child be balanced? Blind. Yeah, that would be hard. There would be difficulty for that child because we depend on the senses all working together. So it would require someone to work with that child to help them develop a sense of balance. كان في سؤال هنا، اذا في حد طفل اعمى فمش شايف فازاي يبقى متوازن؟ فهي قالت هو هيتوازن بس هيبقى اصعب عليه لانه هيحتاج مساعده اكتر في ان احساسه بالتوازن. يعني نفس لو طفل زيه بالظبط بس مفتح هيبقى اسهل موضوع التوازن. فهنشتغل بصوره اكتر معاه وكل الحواس بتاعتنا متصله ببعض او ليها علاقه ببعض. فلو في حاسه فقدت كل الحواس الثانيه بتتاثر. اسم الحاسه دي ايه اصلا؟ اسم ايه؟ الحاسه. اسم الحاسه دي ايه؟ توازن. يعني ده بالعربي انا عايزه اسمع منك. اسم الحاسه دي ايه؟ الحاسه دي اسمها ايه؟ حاسه ايه بالظبط؟ دي حاسه الحواس متقسمه. الحاسه اللي هي بتتكلم فيها اسمها ايه؟ What sense you're talking about? She says what the name of this sense you're talking about? Vestibular. Vestibular. That's your sense of balance. اللي هو احساس التوازن. احنا ما نعرفش بالعربي هي بالانس هي فيستيبولر بس بالعربي يعني التوازن. هي التوازن ما اعرفش ادور لكم عليها لو ليها معنى تاني بس هي معناها شرحها هي شرحها كده يعني. لا هي شرحها في بيرنس اللي تحتها ان هي اول حاجه هي البالانس. Okay, she said this like the explanation of the title. No, not exactly. It is somewhat. Those are some points about vestibular system. دي نقط متعلقة بالعنوان ده يعني هي مش بالظبط هي يعني هي حاجات ليها علاقة بيها. Okay. If you think where my body is in space helps me to have directionality, well, directionality is needed in reading. Is that needed for reading? Am I correct? Okay. التوازن مهم. احساسي انا بوضع الاتجاهات مهم عشان كمان القرايه. يعني انا لما اجي اقرا ببص من اتجاه لاتجاه فالتوازن مهم حتى في القرايه. Okay, the vestibular system also affects emotions. Okay, let me try to find the exact word for vestibular because I explain it, but I'm not sure if they're getting it. Okay. No, there's no word in this. So it's just what words can be balanced. So, balance and posture, position in space, directional awareness, and now we're on impacts the limbic system to control emotions. Okay, the limbic which is relevant to the limbs, right? Okay. النظام التوازن في الجسم بيشمل العناصر التالية. أول حاجة التوازن في وضع الجسم، يعني الواحد يبقى متوازن في وقفته أو قعدته أو كده، ويشمل كمان إحساسه بالفراغ من حواليه. يعني أنا حواليا فضاء، أنا عارف موقعي منين في الفراغ اللي حواليا، وكمان إحساسه بالاتجاهات أو وعيه بالاتجاهات، وكمان بيأثر على النظام الحركي الطرفي اللي هو بتاع الايدين والرجلين الأطراف بتاعتنا. يعني بيأثر على النظام الحركي الطرفي
وبيتحكم في المشاعر and sensory integration. وكمان بيخلي فيه تكامل حسي في جسمي، في الإحساس الحركي، بيخلي فيه كل جسمي متكامل مع بعضه. Let's go back to this one, limbic system. هنرجع للنظام الحركي الطرفي. If a child has hyper functioning with the vestibular system, meaning that it's overactive. لو عندي طفل عنده فرط حركة في النظام التوازن في جسمه، فهو نشيط جدا وحركته كتيرة. Then the vestibular system will send signals to the limbic system and cause that fight or flight reaction, that anxiety goes up. فالطفل بنلاقيه بيعمل ردود افعال فيها خناق، فيها بينط ويطير، اللي هو كل الطاقه اللي جواه بتطلع في صوره النظام الطرفي بتاعه، يعني دي بتتحرك كتير. If the vestibular system is underreactive, then it will tell the limbic system to start sending the message to slow the body systems down. Like slow down the heart rate, slow down the breathing. لو نظام التوازن عنده عكس فرط الحركة بقى، حركته قليلة جدا، يدي إشارات للجهاز الطرفي في الجسم يخلي حركته قليلة، وإن هو يقعد هادي وساكت ويقلل من حركته. And then the last area affects sensory integration, which I think you guys are familiar with that term. والتكامل الحركي او التكامل الحسي دي انتوا عارفينها، عارفين التعبير ده. So, what kind of movements will help to train the brain? ايه الحركة اللي بتساعد على تدريب المخ؟ على ايه؟ تدريب المخ. Up and down movement, like jumping on a trampoline. الحركة الرأسية اللي هو عارفين اللي بينط على الترامبولين النطاطة دي، الحركة اللي هي طالع نازل كده. Even things like going up the sliding board and sliding down. أو يطلع على زحليقة، أو يطلع على زحليقة وينزل يتزحلق من عليها. To and fro, meaning backwards and forward. والحركة للأمام وللخلف. The running real hard and stopping. Yeah. لو جري جامد وبعدين وقف مرة واحدة. Swinging. المرجحة. Swing is one of the best things we can do with kids. المرجحة من الحاجات الحركية كويسة قوي اللي ممكن تساعد الأطفال. And then centrifugal force. Which is how to explain that? It's like being on a carousel ride when you're going around and around. Okay. الحركة المركزية اللي هي عارفين الملاهي اللي بتلف بتلف الدوائر. Turning movements of the body, either spinning, dancing, rolling on the floor. الحركات اللي فيها لف، زي مثلا لما حد يتكحرك كده على الارض، عارفين كده، او يلف يعني ينجح فيها لف كده، الحركات اللي فيها حودات يعني. طيب معلش طيب دي لها بتفيد في المخ ايه؟ How does this train the brain and the balance? Because the body and the brain are connected. I'll get more into it in a little while. I can't go into all the scientific stuff. But the basic idea is that when our body moves, our brain learns. كان في سؤال انه ازاي ده بيدرب المخ يعني، فالاجابه انه الجسم والمخ متصلين ببعض، فلما جسمنا بيتحرك المخ بيلاحظ الحركات دي وبيتعلم منها. بيحاول يعمل بالانس. يعني مش هقدر اشرح كل الجزء العلمي يعني بتاع الدكاتره، ده مش مجالنا، لكن هو الجسم بيتحرك، المخ بيفهم انه في حركه كده وفي حركه كده، يعني المخ بيفهم. And I'll be showing you some things that you can do with children to help bring about this development. وبعد شويه هي هتورينا شويه حاجات ممكن نعملها مع الاطفال تساعدهم، يعني شويه حركات تخلي الاطفال
الاطفال يتعلموا او مخهم يبقى اسهل في التعلم. يعني الفنانات بتساعد المخ ان هو يفهم. بتنشط المخ. And the last one is depth. Things like writing on a scooterboard. You know what a scooterboard is? No, scooterboard. You sit on it and you roll yourself on it. Okay. How did this get the stuff? It doesn't go deeper. No, it doesn't go down. It's just a depth through space. Okay. العمق كمان، الحركة اللي فيها عمق، يعني لو أنا رايحة حتة طويلة كده وليها عمق بس هو مش عمق تحت، زي نحو العمر وزي أي عارفين في لعبة هناك هما بيعملوها، عارفين السكوتر بتاعت العيال، بس ساعات في حاجة بيقعدوا عليها كده ويعملوها بالعجلة فتطلعهم الريد. Okay. What are some of the signs that we see that a child may have a balance problem? ايه العلامات اللي تورينا ان الطفل ده عنده مشاكل في التوازن؟ One of the things is a breech position at birth, where the head does not come first. When the baby's born, comes out, the bottom's going to come out, or the legs, but not the head. So this shows the balance is not proper. There's a possibility that child will have a balance issue. Okay, that's when the baby is born with his legs, right? لما الطفل يتولد برجليه، يعني المفروض ان الطفل بينزل براسه، لكن الطفل لما يتولد برجليه مش براسه ممكن ده يكون مؤشر ان هو عنده مشاكل في التوازن، ده من اول الولاده خالص. And one of the things that we're seeing in the U.S., I hope you guys aren't seeing this, is a lot of women who want to schedule the birth of their baby, and they do that by having a C-section, cesarean section. في امريكا في حاجه بتحصل مش عاجباها، بتقول يا رب ما تكونش بتحصل في مصر، ان في ستات بيبقوا عايزين يحددوا ميعاد الولاده، يعني هي مش عايزه تسيب نفسها تولد بحسب ربنا كده يشاء يعني، فتروح تقول انا عايزه اولد يوم كذا عن طريق قيصريه طبعا في الحاله دي. ما بيحصل Well, it's happening a lot in the U.S. And, you know, to have a baby by cesarean section because it's necessary, because the baby is in danger, is one thing. But making that choice just for my convenience is not a good idea. احيانا بيبقى في ضروره طبيه ان الطفل يتولد قيصري، دي قصه لوحدها، لكن لما يكون انا عايزاه يتولد في اليوم الفلاني عشان اليوم ده مش عارفه ايه، دي حاجه مش كويسه خالص، مش المفروض نعملها. ماشي، ما في فتره الدكتور مثلا بيقول لك عندك من يوم 10 مثلا ليوم كذا، دي ممكن يحصل لك تختاري اليوم. If the doctor allows it, like he says, within this week, you can choose a day, within 2 weeks. The difference is the baby's head needs to go through that birth canal. And we're going to talk about why in a little while. But when the baby's head is not getting the pressure of going through the birth canal, it's missing some of the signals. المهم في الموضوع ده انه الطفل ينزل براسه، ليه؟ لانه اثناء خروج الطفل براسه بيحصل نوع من الضغط على الراس، لما الطفل ما بيمرش بالضغط ده بيفقد بعض الاشارات اللي المخ بيرسلها. سبحان الله. كل قيصري ما بيبقاش لا They don't get that pressure. ده حقيقي، بس لما يكون في ضروره صحيه بقى غصب عني بتبقى. Now, make sure you listen carefully. I am not totally against C-sections. Many are necessary. My own daughter had to have her baby that way. But it was that or the baby would be injured. هي يا جماعه عشان بس نبقى يعني ما نضيعش وقت في احاديث جانبيه، هي مش ضد الولاده القيصريه، هي بتقول ان الولاده القيصريه بيبقى ليها ضرورات صحيه، حتى بنتها ولدت قيصري والا البيبي كان ممكن يجرى له حاجه،
ففي ضروره طبيه تتطلب ده، لكن لو مفيش ضروره طبيه واحنا بنتدلع عشان عايزين نتولد يوم حد ولا يوم جمعه، يبقى احنا بنتدلع وده غلط ومش في مصلحه البيبي. So, if you don't have to have a C-section, don't have it. If you have to, by all means, have that C-section. فلو انت مضطره تولدي قيصري لضروره صحيه او طبيه ليكي او للطفل، بالتاكيد ولدي قيصري، لكن لو مش مضطره ما تعمليهاش دلع. Okay, when you see a baby who has a delay in head control, being able to lift that head, hold it still, in sitting, if they're very delayed, crawling, walking, any of that delay may be due to a balance issue. لو في طفل عنده تأخر في التحكم في راسه، يعني بعد ما اتولد راسه مش عارف يظبطها لوقت طويل، او لو عنده مشكلة في القعاد او الحبي مش بيحبي او مش بيمشي، التأخر في كل الحياة دي ممكن يكون مؤشر انه عنده مشكلة في توازن جسمه. مش في كل الحالات طبعا بيبقى فيه مشكلة، لكن دي مؤشرات كلها. Okay. Core muscle tone, you know, the flabby kind of muscles. So like you don't have تبقى عضلات الطفل ضعيفة كده، مش ماسك نفسه، تحسوا انه ايديه مرخرخة شوية. Frequent falls. بيقع كتير، هو بتعلم المشي بيقع كتير. The kid's just walking down the hall and falling. تلاقيه ماشي وما شكلش بأي حاجة بس وقع. Some of these children will avoid anything with a lot of motion because they're fearful. بعض من الأطفال دول بيتجنبوا الحركة لأن هم خايفين يقعوا، يعني هم بيحسوا الحركة بالنسبة لهم حاجة مخيفة. Clumsiness, just dropping things, knocking things over unintentionally. عارفين الحد اللي احنا بنقول عليه بالبلدي كده مدهول، ماشي ينوش، يخبط في حاجة، يوقع حاجة، طول ما هو ماشي الهواء بيقع. يعني هو بيقع وبيخبط في حاجات وهو ماشي أو يوقع حاجات. Okay. No fear of heights if the vestibular system is underactive. They won't be afraid of heights at all. لو حد عنده نظام التوازن في جسمه مش نشط كفاية ما بيخافش من الارتفاعات. الحد ده مبقاش عنده يعني إحساس قوي بالمسافة وما بيبقاش خايف خالص من الارتفاعات. If the vestibular system is overactive, then they will have an excessive fear of heights. وبالعكس لو النظام التوازن عنده نشيط جدا بيبقى خايف جدا جدا من الارتفاعات. Excessive rocking, you know, rocking back and forth or spinning. بيبقى عنده حركة كتيرة قوي، الحركة دي كده او يلف حوالين نفسه كتير. Poorly developed sense of body image. These are the kids who bump into people unintentionally. الأطفال اللي هم ماشيين بيخبطوا في الناس كده بيبقى عندهم إحساسهم بشكل جسمهم، بالفراغ اللي بيحتلوا جسمهم. يعني عارفين هو مدرك هو مساحته قد إيه، أنا باخد المساحة دي، لكن لو أنا مش مدرك إن أنا باخد المساحة دي ممكن أجي في حتة زنقة قوي وأعدي فأخبط في الناس. اللي ماشيين يخبطوا في الناس دول بيبقى عندهم المشكلة دي. وعندهم التوازن فيه مشكلة. يعني difficulty with things like pushing or pulling. بيستصعبوا قوي الحاجات اللي زي هم يفتحوا مثلا باب بانهم يزقوه او يشدوه، الحاجات اللي فيها زقه او شد كده دي برضه بتبقى صعبه عليهم. Motion sickness above the age of 8 years old. ولما يعدوا سن 8 سنين يبتدي يجيلهم دوار حركي. And the inability to mentally rotate or reverse objects in space, like trying to read a clock, would be difficult for these kids. القدرة العقلية بتاعتهم ان هم يتخيلوا حاجة بتمشي
في الفراغ كده صعبه، زي مثلا انه يقرا الساعه، لو ساعه بتلف قدامه يتوه في اللفه بتاعتها، ما يقدرش يحدد الساعه كام بالظبط. Now, we're going to talk about reflexes because these reflexes are the primary teachers for the basic motor skills. Okay, reflexes would be like Innate responses okay, to a specific stimulus. ردود فعلهم الداخليه لاي مؤثر او لاي محفز بتبقى مختلفة. Okay, there are 3 groups. The intrauterine reflexes, they emerge at about 5.5 to 7 weeks. That means in the uterus. Okay. So when the it's forward. Okay. لما يكون الطفل لسه جنين من 5 ل 7 أسابيع بس، يعني جنين صغير جدا جدا، بيحصل عنده بعض الردود الافعال او الانطباعات الداخليه عن الحركات دي. At birth, most of these have already been gone. They've gone. They've been inhibited. The intrauterine reflexes are no longer exist. When they are born. When they're born. لكن الحاجات اللي بتحصل في الرحم وهو لسه جنين اول ما بيتولد خلاص بتروح، يعني دي بتبقى اثناء فتره بس الحمل وبعد كده بتروح. Okay, the primitive reflexes also days in the womb, but they will support life through the first few months of life, but they're usually inhibited somewhere between 6 and 12 months of age. Okay, can you explain again what you exactly mean by reflex here? Okay. Because I know the word, but I can't put it within the context. Everybody has seen this reflex. When you've got a little baby, about a month old, you put your finger in its hand, in its palm. What does that baby do? هي بتشرح بس ايه المقصود. بتقول لو عندنا طفل سنه شهر واحد والطفل ده حطيتي صباعك في ايده كده في كف ايده فهيمسكه. That's a reflex. ده رد الفعل، ده اللي هو الحركه اللي هي بتيجي كرد فعل يعني. نعم؟ لا إرادية يعني. لا إرادية. It's involuntary, right? Involuntary movement. Involuntary. Yes. هي حركه لا اراديه ايوه. Okay. These primitive reflexes are the ones that help the baby get through the birth process. الحركات البدائيه اللي هي بتشمل الطفل وبيبقى مازال برضه في الرحم، وبتساعده على انه في الولاده يقدر يتحرك ويخرج من رحم الام. And then the postural reflexes are the ones that help the baby learn to sit, to stand, to crawl, to walk. وبعد كده الحركات الوضعيه اللي هي بتعلم الطفل ازاي يقعد يمشي بعد ما يتولد، بقى دي في حياته يعني. Okay. Now, we're going to talk about some of the reflexes. I'm going to skip over some of them. But I think it will help you see where I'm coming from and where I'm going to. هنتكلم عن بعض الحركات اللا إرادية، ويعني مش هنتكلم عنها كلها طبعا، لكن هنتكلم عن بعضها. Reflex that we're going to talk about today is the moral reflex. This occurs when the baby is about 9 to 12 weeks After you're born? After you're born? after conception. Okay. 9 to 12 weeks? لما الطفل يبقى عمره من 9 ل 12 أسبوع كجنين لسه في بطن الأم. Okay, when the baby's head is lowered below the spine, لما راس الطفل في السونار تبان أوطى من عمود العمود الفقري، الظهر بتاعه، يعني لما يبقى راسه أوطى من العمود الفقري، the baby's arms and legs will spread wide open. ايديه ورجليه بتبقى مفتوحة خالص كده. So that's
That's the reflex, the moral reflex. ده كمان نوع من الحركة اللا إرادية اللي الطفل بيعملها. Later, by about 4 months of age, this reflex will become just a startle reflex. بعد كده لما الطفل يوصل 8 شهور بيبقى كأنه اتخض، يعني بيبقى حركته عنيفة شوية، يعني حركته فيها، عارفين لما حد يتخض ويتنطر كده بتبقى هي دي الحركة. Some of the symptoms of the residual moral reflex, if you don't get rid of that reflex, لو ما تمش التخلص من الحركات اللا إرادية دي is hypersensitive to certain stimuli. بتيجي يبقى الطفل فيها عنده حساسية زائدة لبعض المؤثرات. Motion sickness after age 8. بعد سن 8 سنين بتلاقي عنده دوار حركي. Poor balance and control. بتلاقي التحكم في التوازن بتاعه مش سليم، مش قادر يسيطر على التوازن. Difficulty catching a ball. بيلاقي صعوبة في ان هو مثلا يمسك كورة، ان حد يرمي له كورة ويمسكها، مبقاش قادر يعمل كده. Immature eye movements. حركة عينيه بتبقى مش ناضجة، مش قادر يتحكم فيها قوي. These kids will have insecurity. الأطفال دول مش هيبقى عندهم إحساس بالأمان. Just generalized anxiety. وعندهم توتر طول الوقت بصفة عامة كده. These are the kids who don't like the loud noise, the bright lights. دول الأطفال اللي هم ما بيحبوش الصوت العالي ولا الضوء الجامد. They do not like change. ما بيحبوش كمان التغيير، أي تغيير بيهددهم. And often there is a discrepancy between the verbal and the social emotional behavior. وبعد كده هيبقى في بينهم بين الحركة. Can you say that again? Discrepancy between. Yeah. The verbal will be higher than their emotional and social behavior. هيبقى الكلام عندهم أقوى من الشعور والتصرف، يعني هيبقوا بيتكلموا كتير لكن مش متوازنين في مشاعرهم وتصرفاتهم. Okay, this one causes upper and lower sections of the body to perform opposite movements. في نوع من الحركات اللا إرادية بتخلي الأجزاء upper and lower body اوكي، هي هتشرحها بعد كده. تقول الجسم الجزء الأعلى والأسفل منه بيتحركوا حركة عكسية. Okay, when you see the baby just before they're ready to crawl, and they're down on their hands and knees trying to get their bottom and their head up at the same time. When they pick that head up, the bottom goes down. When they get the bottom up, the head goes down. And they're trying to keep both up. Yeah, so they can crawl. الأطفال لما يجوا قبل ما يتعلموا الحبل جديد، تلاقي الطفل بيحاول ياخد وضع يبقى هو مميل بس في نفس الوقت راسه فوق، فيفضل يحاول يتوازن. عارفين لما يجي يميل طبيعي انه ظهره يطلع بقى، والعكس هو عايز يحاول الاثنين لفوق، فتبقى حركة عكسية. Okay, has everybody got that? فهمتوا الفكرة؟ All right. If they do not lose this reflex, they will have problems with the upper and lower body being coordinated. لو هم الحركة اللا إرادية دي ما توازنتش واتظبطت عندهم، هيبقى عندهم مشكلة في الحركة عموما بعد كده، ومفيش توازن وتناسق بين نصهم الفوقاني ونصهم التحتاني. يعني يبقى جسمهم كأنه نص الفوقاني رايح في حتة ونص التحتاني رايح في حتة تاني. Yes. بس عشان في حد جرب فكرة. Balance in general, is what they're talking about.
Well, I'm talking about where the arms and legs need to be coordinated, like for swimming, you've got to use your arms with your legs. They can't do that. They cannot do that. They have difficulty with that. بيبقى صعب عليهم توازن الحركي بتاع النص الفوقاني والنص التحتاني، بمعنى انه لو حد هيقوم لازم يحرك ايديه ورجليه في نفس الوقت، بيبقى صعب عليهم قوي يظبطوا في وقت واحد. اتفضلي. يعني كده احنا بناخد نظري، احنا محتاجين التدريب لان مفيش خلاص هي الساعه دي وهنقول اتاخرنا وعملنا ونسافر. محتاجين شويه تدريبات. But I want you to know why I'm doing what I'm doing. هنعمل عملي بس يعني زي ما انتوا عارفين ليه احنا يعني العملي ده في حاجات كده ليه؟ هي المشاكل دي عندنا اصلا عايزين All right, let's keep going. Posture when sitting or standing is going to be difficult. These are the kids who like will lay their heads on the desk while they write. عارفين الوضع بتاع الطفل ان هو يحط راسه على الديسك وهو بيكتب، يبقى مايل راسه قوي كده. Okay. Poor eye-hand coordination. Especially for something like catching a ball. بيبقى مفيش تناسق بين بصة عينيه ومسكة ايديه، فمثلا لو في كورة جايه له تبقى عينيه في حتة وايديه في حتة، عشان كده يبقى صعب عليه يمسك الكورة. Difficulty with copying and with vertical tracking with your eyes. بيبقى عندهم مشكلة في انه لو عندهم حاجة رأسية كده ويبصوا عليها بعينيهم ما يقدروش يعملوا البصة اللي هي تجيب اللي فوق العين. عندهم عمودية. Let's go back to the palmar reflex really quick. هنرجع تاني للحركة بتاعت الطفل قلت لكم عليها لما حد يحط صباعه في ايده. This is one of the ones that you are going to see very easily in children because they're the kids who, when they crawl with the hand up or with the fist. They don't crawl with a flat hand. في اطفال لما يجوا يحبوا مش بيحبوا بايديهم كده على الارض، لكن ايديهم بتبقى عامله كده، فده بسبب الحركه اللا اراديه اللي هي بتخليهم يمسكوا الصباع، هي نفس الحركه دي بتخليهم يعملوا كده وهم بيحبوا. They do the grasp like this. فيعملوا ايديهم قبضه ايديهم كده. Or they're very tactily sensitive. They don't like certain touch. او بيبقوا حساسين جدا عند اللمس، ما يحبوش ملمس حاجه معينه، ما يبقوش عايزين يلمسوا حاجات معينه. I think that's all we'll move the reflexes because you guys say, we don't want that. But I just want you to understand a couple of the things when I ask you to do them, why I'm asking you to. احنا مش هنتكلم نظري تاني، انا بس حبيت اشرح حاجات عشان لما نيجي نعمل العملي تعرفوا ايه يعني ليه احنا بنعمل العملي بالطريقه دي. Okay. A part of the reason that these children have so much difficulty, if they have still retained some of these reflexes, is that they do not develop the core of the body. العضلات في الجزء ده من جسمهم ما بتكونش نمت، ده من ضمن الاسباب اللي بتؤدي لذلك. So that is one of the things that we have to work on. I'm going to show you strengthen those muscles. عشان نقوي عضلات الجزء ده من جسمهم. If you're very flabby through here, then your balance is going to more likely لو الجسم هنا العضلات ما فيهوش عضلات ماسكه نفسها، لو هي طريه قوي العضلات مش مشدوده، هيبقى الجسم يعني مش متوازن كده. Strength through the core increases balance. لو العضلات في المنطقه دي اتقوت ده بيساعد على التوازن او بيزود التوازن بتاع الجسم.
All right. Not sure. Okay. What we do with preschool children is put them through a series of fun activities. اللي بنعمله مع اطفال سن ما قبل المدرسه ان احنا بنعمل لهم شويه انشطه ممتعه بالنسبه لهم، بنلعبهم كاننا يعني. The first one is called Down. اول لعبه هنعملها معاهم اسمها Hands need to be flat on the floor. لازم الايد تبقى مفروده كده على الارض. And then up the toes go bottom up. وبعدين يشبوا على ترتيب صوابعهم وبعدين ينزلوا. Okay? This is three-legged dog. وبعدين يرفعوا رجل واحده. Okay? Got it? All right. Angry cat, happy cat. Oh, by the way, which reflex am I working on? ايه الحركه اللا اللي هي اشتغلت عليها دلوقتي؟ Remember when we talked about when the head goes down? What are the body? الامور. اللي هي Also الحركه بتاعت الايد، مسكه الايد اسمها كامر، اللي هي لما بيخليهم يفردوا ايديهم، والحركه الثانيه اللي قلت عليها من شويه لما الطفل بيفرد ايديه ورجليه على الاخر. Okay. Angry cat and happy dog. في لعبه اسمها القطه الحزينه والكلب فرحان. Again, flat hands مره ثانيه بتفرد ايديها خالص on the knees. وبيبقوا على ركابهم. Okay. Happy dog. And with my kids, I go. So you say happy dog. The teacher. المدرس يقول لهم كلب فرحان، اعمل كلب فرحان، فالاطفال يبتدوا يعملوا الصوت وهم فرحانين. And you see the back is curved, the bottom's up. وبيبقى الظهر مقوس لكن البطن مرفوعه. What reflex? ده انهي رد فعل ده او انهي فعل لا ارادي بنعمل هنا بنشتغل عليه. And then angry cat is just the opposite. Everything goes down. لما تقول لهم القطه زعلانه بيميلوا راسهم كده، كلب فرحان بيرفعوا راسهم. And children love that. الاطفال بيحبوا كده ودي بالنسبه لهم لعبه. But the first time you do it with a child who has difficulty, they're not going to be able to get the bottom and the shoulders and head up. They have a hard time with that. فاول مره نخليهم يعملوا اللعب دي مش هتبقى سهله قوي لان هم مش هيعرفوا ياخدوا الوضع الصحيح بتاعها، فهتتعبوا معاهم في الاول شويه لغايه ما يتعلموا الوضع الصحيح بتاع اللعبه. لو سمحت يعني المدرب هنا او الاخصائي يبدا يعمل نفس الحركه. This is for preschool, right? Preschool and elementary. ممكن لغايه سن ابتدائي ما قبل المدرسه وابتدائي. ولد التوحد انا بدي اعمل الحركه هو يعمل ترتيب بعد كده. انا مش سامعاكي ان في ناس اوكي الاوتيزم بعمل الحركه قدامه وهو يقلدني، يعني بعتمد على التقليد ان هو يبص لي بيعمل نفس الحركه. She does the movement and we mimic, they just manipulate her. I would do the movement. The children would attempt to imitate me, and my teacher assistants will go around and help them to get into position. انا هعمل الحركه، اطفال التوحد هيقلدوني والمدرس المساعد هيبتدي يعدل لهم الوضع بحيث ياخدوا الوضع الصحيح. Yes. ممكن اعملها زي ما الدكتور عملت كده ولا احط ليها ممكن الجواز؟ Is it possible to do this with CPU?
With CP, you're going to have to be very careful. Not occupational therapists will do it better because they know how to move the kids with CP. I generally don't try it. مع اطفال الشلل الدماغي انا مش بجرب اعمل كده لانه دي محتاجه حرص جدا في حركتهم، ولو حد اخصائي علاج طبيعي يكون احسن، حد بتاع تاهيل من العلاج الطبيعي هو اللي يعمل الحركات دي معاهم، مش المدرس. معلش انا في برضه حالات شلل دماغي بيبقى عندهم رد فعل عكس الايد اليمين والايد الشمال، يعني لو هيختار حاجه الايد الشمال بتتحرك حركات عشوائيه عقبال ما بيوصل للمخ ان هو يوصل للي انا عايزاه. ازاي اقلل الحركه بتاعت الايد الشمال؟ Starts like everyone something with right hand will start moving this randomly. So how to control this until it goes to the right hand to work? Okay, I'm not there yet. Okay, I can't answer that question. ده سؤال اكتر بتوع التاهيل الحركي مش تخصصها هي. Children that you would do these exercises with are children with autism, children with learning disabilities, and children with mental impairments. التمرينات اللي بوريها لكم دي بتعملوها مع اطفال التوحد، مع اللي عندهم صعوبات في التعلم، ومع الناس اللي عندهم الناس اللي عندهم مشاكل عقليه، دول الاعاقات عقليه، يعني دول اللي احنا بنتكلم عليهم. This helps as well as training the core of the body and dealing with those reflexes. It's also training the brain. التمرينات البسيطه اللي عملناها دي بتشد عضلات المنطقه دي زي ما قلت لكم، بتساعد على التوازن، وكمان بتساعدهم عشان يتحكموا في الحركات اللا اراديه، وتعتبر كمان تدريب للمخ. The next one is plank and cobra. Now, when I have children to go down on the plank, I have them to go down on their arms. You have what in their arms? On their arms. Okay. الوضع اللي جاي ده هتخلي الاطفال يحطوا مش بس كف ايديهم لكن كمان دراعهم على الارض زي ما هي عامله كده. شايفين الجسم بقدر الامكان بيبقى مستطيل. فتقول لهم اعملوا زي الكوبرا، فينزلوا زي تعبان الكوبرا جسمهم على الارض ويرفعوا راسهم بس. Alright. And guys, I'm 63 years old and I can do this, so you guys can. انا عندي 64 سنه وقادره اعمل كده، فاكيد انتوا كلكم هتقدروا تعملوا كده. Side plank helps to develop one of the. يا جماعه صدقوني انا مش بسمعها، فمش بعرف اترجم لما كلنا نتكلم في نفس الوقت، من فضلكم معلش انا اسفه. One of the reflexes that we did not talk about, but now they're on their side. شايفين الحركه هي عاملاها ازاي؟ دي ما اتكلمناش عنها، دي بتعالج الحركه الاراديه هي لسه ما اتكلمتش عنها، بس بيبقى التحميل كده بالجنب. بنفضل راسك الناحيه الثانيه عشان نشوف وضع الجسم كده، احنا كده الراس مش شايفين. Can you put your head this way so they can see clearer? هي يعني هي لا انا مش عايزه اديكوا ظهرها بس. Okay, the next one, much easier. Star pose. Okay, your body makes a star. 1, 2, 3, 4, 5. كأننا بنرسم نجمة بجسمنا، عارفين النجمة ليها زي 5 أضلاع كده؟ فإحنا هناخد وضع النجمة. They can take their foot off the floor. النجمة هي 5 1 2 3 4 5. All right. These are fun. This comes from Tai Chi. Again, what you just saw comes more from yoga and Pilates.
We do not do the spiritual overtones. We're just exercise. في تمرين واخدينه من اليوجا، اليوجا ليها يعني افكار غريبه كده ان احنا مالناش دعوه، وبيعملوها بحاجات الاديان بتاعت شرق اسيا والحاجات الغريبه دي احنا مالناش دعوه بيها، لكن هي احنا بس بنعمل تمرين عشان العيال يقدروا يستفيدوا منه. Now, having something like this helps the kids to follow what I'm doing. لما يبقى في ايدي حاجه زي القماشه دي بتخلي الاطفال عينيهم تبقى معايا اكتر، تساعدهم يتابعوني. So they just think we're dancing. They don't know we're exercising and training their brains. هنا بيتهيأ لهم ان احنا بنرقص بس، لكن هم مش مدركين هم بيرقصوا كده، بيدربوا مخهم وبيتمرنوا تمرينات مفيده لجسمهم وحركتهم. Big ball. It's like I have a big ball in my hands. And we're going to go down with that ball. Up. Ooh, it's heavy. Down. So you're holding it in your hands. Like you're holding it. You're not really. There's no real pretending. بنعمل نفسنا كأننا ماسكين كرة كبيرة، بس مفيش كرة كبيرة فعلا. احنا بنقول لهم يلا امسكوا كرة كبيرة، كله يعمل ايديه كده، بعدين نبتدي ننزل ونطلع واحنا ماسكين الكورة. And all of my boys like this one. وكل الولاد بالذات بيحبوا اللعبة دي قوي. Bow and arrow. So the legs are spread. They bring the arm around, pull that bow. عارفين القوس والسهم اللي بيتمسك كده، فاحنا بنعمل كأننا بنلعب بالقوس والسهم. So they just think that's great. هما بالنسبة لهم دي متعة ولعبة حلوة، هما مش فاهمين ان هما بيدربوا جسمهم. طب التمارين دي كلها بتبقى في اكسرسايز واحد، يعني في جلسة واحدة ولا like all these لا مش جلسة واحدة. I would pick anywhere from 4 to 5, and then we would do it. ممكن من 4 ل 5 لعبات من دول في كل مرة، مش كله يعني بنعمل كل مرة. Okay, the next one is sitting up and tossing a little bean bag, go back and forth into a bucket. But when you do it, how do you toss it? you throw it into a bucket. Like some hand. Pretend I have a bucket, Okay. and I have a little bean bag. Okay. Or it could be a little ball. And so when they sit up, you want to make sure their back and core is straight. They need to come straight up. If they can't do that, then you need someone behind them to help them. اوكي، اللي بيحصل ان هم يناموا على الارض خالص ويبقى جسمهم كله مفروض على الارض، وبعدين يبتدوا يقوموا، ولو هم مش بيقدروا حركتهم مش مساعداهم يكون في حد بيساعدهم ان هم يقوموا وياخدوا الوضع ده. Because what they will do, And then as they're sitting down, they throw the knee back and forth. you get a big leg, and the kids will do like this, and they'll do like this every other way. You want somebody to help them go straight up. خلوا بالكم ان الاطفال لما يكونوا نايمين مستقيمين كده بييجوا يقوموا هيبتدوا يميلوا على الجنب اليمين والجنب الشمال عشان يقوموا، مش المفروض يعملوا كده. بيخلوا حد يساعدهم ياخدوا الوضع الصحيح بحيث ان هم يقوموا كده بوشهم، وبعدين يمسكوا كرة صغيرة ويرموها في جردل بيبقى محطوط او باسكت يعني يرموا فيه. Do you guys use core disc? The little thing that you sit on and it gives, it's about this high, it's kind of like a cushion. دي حاجة it's like what? Like No, it's flat, but it's about this thick and you sit on it in the chair. Gives sensory feedback. هو في حاجة معرفش، حاجة عاملة زي كده ايه، زي شبه المطبخ كده، هي عاملة او زي القدادية الصغيرة حط في الأرض والأطفال يقعدوا عليها. زي اسطوانة كده، زي سلندريكال. No, it's round. اوكي، لا هي حاجة زي مدورة كده، عاملة زي القدادية صغيرة. Sorry, I should have put a picture of it. But something like that, or a balance board that's not very high,
so that they're, can balance on it, and then give them something to do with their hands. Now, this example was fishing, and what we would do would make a little fishing pole, put a magnet on the end of it, put little fish on the floor that have paper clips on them, and they stand on this while they're wobbling all around and fish. هي بديل للحاجه دي لو مش موجوده هنا ممكن نستعمل زي السناره اللي فيها مغناطيس صغير في الاخر ونبتدي نصطاد بيها سمكه وهم واخدين وضع اللي هي واخداه انه يبقى الواحد واقف والسمكه قدامه ويحاولوا يجيبوه بالسناره. You could use a small cushion or a small pillow. هو السن بتاع التوالي بتاع سايكوموتور شير كده بالانس Wall push-ups. ممكن بعد الشغل ده You want them about this far from the wall. And they go عارفين كانهم اللي بيعملوا ضغط بس بيعملوه على الحيطه. like a push-up. زي الضغط اللي بنعمله على الارض بس على الحيطه. They can use therapy bands for pulling, or therapy bands are expensive. This is a lady's hair band. Goes on your hair. And pulling. في زي شريط كده ممكن يتشد لو هو غالي ده مجرد توكة شعر بس كبيره شويه اللي هي بتتلبس زي الطوق كده ونخليهم يشدوها كده. They can even do two children together. ممكن اثنين قصاد بعض يشدوا. All right. Now, activities to work on the vestibular system. الأنشطة اللي تساعدنا نقوي نظام التوازن في الجسم. All of those activities do too. كل الأنشطة اللي عملناها دي وكمان هنضيف عليهم تاني سؤال more. Right. So one of the things, one quick way to pick up if a child has a vestibular system problem is to watch them roll down a mat. Roll down. Okay. من الحاجات اللي تساعدكم قوي تدركوا اذا الطفل عنده مشكله في نظام التوازن انكم تخلوه يتكحرت كده على السجاده. Okay. They lay crosswise. So many of them. Just one. One, okay. And then they have to roll. تخلوا الطفل ينام كده على الارض ويتكحرت في الارض بالطريقه دي. Now, if they can't if they cannot stay on that mat, if they're rolling all over everywhere but not on that mat, we've got a problem. لو عملنا لهم سجاده اللي هي رفيعه زي المشايه كده وقلت لهم اتكحرتوا عليها فهم فضلوا حواليها يتحركوا وما التزموش بالمسار بتاعها يبقى هم عندهم مشكله في التوازن. Spin in a chair. For that, we would need like an office chair that rotates. محتاجين كرسي عارفين الكرسي بتاع المكتب اللي بنلف. And you have to be really careful with this because kids with a lot of a vestibular, a big vestibular deficiency will get seasick. لو جبنا كرسي اللي بيلف بتاع المكتب ده وقعدنا الطفل عليه ونخليه يلف بيه بس نبقى حريصين جدا جدا لانه الاطفال اللي عندهم مشكله في نظام التوازن في جسمهم هتلاقيهم دافوا بسرعه جدا فلازم نخلي بالنا لحسن الطفل ممكن يقع او حاجه. So you spin them very slowly. فتبتدي الاول تلففهم ببطء شديد جدا على الكرسي. Okay. Pretend I'm sitting down in a chair. هي هتعمل نفسها كانها قاعده على كرسي. You're going to take them one way
slowly. فهتبتدوا تلفوا الكرسي بشويش في اتجاه واحد 5 5 مرات. then back the other way. وبعدين الاتجاه العكسي بنفس البطء ده وهو قاعد على الكرسي 5 مرات. Then you will have them to do their head to the side. وبعدين تطلبوا من الطفل انه يميل راسه على ناحيه على جنب معين يعني 5 مرات. And then to the other side. وبعدين الجنب الثاني 5 مرات. Think about what's happening in the inner ear. You're tilting the head when you're going like. فكروا في ايه اللي بيحصل في الاذن الداخليه لما هم بيلفوا راسهم بيميلوا راسهم وبيلفوا. Do you have the little sit and spin toys that kids? عندكم لعب الصغيره الاطفال بيقعدوا يلففوهم فيها اللي موجوده هنا؟ Yes, those are very good. دول كمان كويسين قوي تستعملوا. And then row your boat with a friend. بعد كده نقول لهم تلفوا في المركب مع اصحابكم. عشان تبقى عايزه عمل. And spread your legs. Spread your legs. Touch my feet. Now we got a hold. Get your legs up. Get your legs up. Okay. Row, row, يبتدوا الحالة الأطفال يعملوا الحركة دي 2 قصاد بعض. So that's one of the good things for working out. For those kids who really seek out that rocking motion, this is a good way to give them an opportunity to have that. الأطفال اللي عندهم الحركة اللي هي قدام وورا دي بالنسبة لهم اللعبة دي ممكن تبقى ممتعة جدا. Okay, jumping on a trampoline. الطفل ينططوا على النطاطة أو ترامبولين. Using the scooter boards. أو نستعمل السكوتر. Load up a backpack or a book bag. Load up means period. Fill it full of things. الطفل ياخد الشنطة بتاعت الظهر بتاعته ويلبسها. And they march around. وهو لابسها. On a bear hunt. ويغني أغنية وهو لابس الشنطة بتاعت الظهر بس لازم تبقى شنطة ظهر عشان هي يعني الحركة بتاعتها. فيها كم كيلو ولا ما فيهاش؟ انتي باك باك Full of something. لا مليانة الشنطة تكون مليانة فيها حاجة. So they get weight. فيحسوا بضغط وتقل هنا. نجيب لهم الورقة دي ونخليهم كأنهم بيتزحلقوا على الطبق يعني مش هيتزحلقوا على الجليد لكن يحطوا رجليهم على الطبق ويمشوا على الأرض يسحبوا برجليهم. Just a paper plate or a piece of مجرد paper. طبق ورق أو حتة ورقة أيا كانت يعني. It gives feedback to their feet. لأن هما ده بيزود إحساسهم بالقدم. And you feel all the way up. You feel that movement. والإحساس ده بينتشر في جسمهم كله فبيقوي الإحساس عندهم. طب ودي الأطفال الأوتيزم ولا الأطفال اللي هم اللي عندهمش بالانس؟ What was this? Good for balance. Balance? Yes. Yes. That's all autistic. It's good for almost all of them. التمرينات دي كويسة لكل أطفال التوحد. اللي ما عندهمش توازن طبعا بيستفيدوا منها أكتر يعني. All right. Body boogie is actually a little song that we have, but it's kind of like following the directions. You wiggle your head, and you wiggle your arm, you wiggle the other arm, you can do عندهم هم أغنية اسمها بادي بوجي. الأغنية دي فيها حرك إيدك
ايدك اليمين، حرك ايدك الشمال، حرك جسمك، حرك راسك. هي بتبقى زي ارفع ايدك فوق كده بالظبط. It's like follow the leader, where they get to be the leader. And you can do hopping and jogging and running and skipping and any of that. ممكن لعبة كمان زي لعبة القائد اللي هو حد يتنطط فكلهم يتنططوا، حد يجري جري خفيف كده. فكل الحركات دي تعتبر ألعاب فيها حركة مفيدة ليهم. Tree and airplane pose. These are very difficult for kids. So what I start with always, we're going to make a tree, and most people when they're making a tree, this leg would come all the way up here, all the way up. But with children, I tell them to start here, just propping that leg beside the other one. And then eventually we move to moving it here. الحركة دي صعبة جدا جدا على معظم الأطفال، عشان كده أنا ببتديها معاهم الأول، مش إن هم يرفعوا رجلي، لكن يخلوها يعني واحدة واقفة كويس، واحدة على تراتيب صوابعهم، وبعد كده اللي على تراتيب صوابعهم دي يرفعوها، فناخدها معاهم حتة حتة عشان هي صعبة عليهم. And then airplane pose, I might be able to do this today, I might not. الحركة اللي فاتت دي كان اسمها زي تاخد وضع الشجرة، هتعمل بقى وضع الطيارة، هنشوف هتقدر ولا لا. هي قالت كده ده وضع الطيارة، يميلوا كده وبعدين يفردوا رجل واحدة طابش في الأرض. And you guys are just waiting for me to they fall all over the place. But no, بيحصل ان الاطفال يقعوا، لكن balancing something on their shoulders, like these bean bags, but I don't know if y'all ever do that. And they walk with it on their shoulders, so they have to keep the shoulders straight. the next ones are for shoulders. Walk with the bean bag. كمان بتخلي الاطفال يمشوا فيه تقل على كتافهم. عارفين البيت باجز احنا عندنا في مصر هي كبيره قوي اللي بيقعدوا عليها دي، في منها صغير، فبتحط اتنين صغيرين على كتافهم. اتنين بيت باجز صغيرين على كتافهم او اي تقل هنا، بحيث ان هم يقدروا يمشوا. That works that balance. They've got to keep the shoulders straight. ده بيعلمهم التوازن، لانه لازم يحافظوا على كتفهم خط مستقيم يعني. Remember we talked about the baby not getting the pressure on its head if it was a C-section? فاكرين لما قلت لكم في اول المحاضره عن الاطفال اللي بيتولدوا قيصري وما بيبقاش فيه ضغط على راسهم وبيفقدوا بعض الاشارات؟ Okay. Having the child sprawl, hands flat, have a ball, and push the ball with their hand. نجيب كورة عشان نعوض الضغط ده، نجيب كورة ونحطها للطفل ونخلي الطفل يحبي ويزق الكورة براسه وهو بيحبي، ويكمل ويزقها تاني براسه. ايه؟ يعني بنستخدمها في سن كام؟ يعني بعد كده هنقول عشان نعوض الضغط. هو يحبي this crawling like for the crawling babies? No, all the way up through elementary school. لغاية 10-11 سنة سن الابتدائي يعني. They don't think of it as crawling. They think of it as playing the game. هما مش بيعتبروا ده حبي، يعني هما بيعتبروا ده يعني لعبة هما بيلعبوها، فلغاية سن 11 سنة ممكن. You can have 2 children and do races to see who can get their ball to run first. ممكن نجيب طفلين وكرسين ونقول لهم اتسابقوا نشوف مين هيزق الكرة براسه لغاية هناك الأول.
blowing a little ball from the throwing ball. او نجيب كرة صغيرة خالص حاجة خفيفة تطير ونبتدي ننفخها ونمشي وراها وننفخها برضه. They like that. Okay, stepping into and out of crates, like a box. They step into the box with both feet, out of the box with both feet, and then into the next box. نجيب شوية كراتين كده أو صناديق ونخلي العيال يدخلوا فيها برجليهم الاثنين وبعدين يطلعوا يدخلوا في الكرتونة اللي بعدها ويطلعوا وهكذا. Then the balance boards or walking on a balance beam, any of that. يا اما نجيب لهم انتوا بتقولوا عليها تويستر هنا البالانس بورد اللي هي الحاجه اللي بتحفظ التوازن يقفوا عليها ويحاولوا يحافظوا على التوازن بتاعهم. Or the big therapy balls. You know the big therapy balls. Gym balls, the gym balls. No, big ones. بيبقى في كور كبيره كده بتستعملوها للتوازن وعليها اللوحه. غالبا هي كره كبيره واللي عليها اللوحه دي بتاعت التوازن. All right. How to strengthen the visual skills, because we see that a lot in children with learning disabilities. ازاي نقوي التحكم في حركه العين بالنسبه للاطفال اللي عندهم اعاقات؟ Okay. Do you have those little children's activities where they draw a line to connect the dots? عارفين لما توصيل النقط اللعبه بتاعت توصيل النقط؟ Well, you make a big one. تعملوا لوحه كبيره كده او ورقه كبيره with big spaces between the dots. ومسافات كبيره بين النقط. Have them to use something. It can either be something like this, or it can be like a flashlight, and they trace it with this. This one can be your name if you want to see it. No, not really. But you put it just like flashlight, and they follow the dots. I give them something like this. لو رسمنا لوحة وعملنا فيها نقط مسافات كبيرة ونديهم حاجة زي كده في ايديهم او بليزر او بأي بطارية كده كشاف ونخليهم يمشوا من نقطة لنقطة بالحاجة اللي في ايديهم. They're gonna watch this. Their eyes are gonna be focused on. فعينيهم هتبقى مركزة يعني هيراقبوا ده يعني اللعبة دي بتنفع كويس. Same thing with making a maze with the little maze. نفس القصة مع المتاهة، عارفين لما بيبقوا عايزين يمشوا ويوصلوا للمتاهة؟ Or a figure 8. This one, somebody's got to go this way. It's laying down. Figure 8. عارفين حركة اللانهاية أو اللي هي التمانية بالإنجليزي؟ نفس الحركة دي هم تخلوهم يمشوا عليها. For auditory, عشان نقوي السمع have them doing something while they listen to music. Something like finger painting, where they're getting some tactile feedback. finger painting in these there's a special paint that's used to paint with your hands. في عندهم حاجة زي ألوان كده طفل يرسم بصباعه يعني بإيديه يحطوا إيديهم في الألوان ويرسموا بيها وأثناء ما بيرسموا بصوابعهم تسمعوه موسيقى فيبقى كمان حاسة السمع شغالة معاهم. We want them listening to quiet music. تكون موسيقى هادية بقدر الإمكان وخلوهم يسمعوها وهم بيرسموا بإيديهم. Something like musical chairs. You play that game? Yeah. أو نلعب الكراسي الموسيقية مثلا عارفين لما يلفوا على الكراسي. Because they're having to attend to the music. لأن هم لازم يبقوا مركزين مع الموسيقى. We do activities where they can run, but when the music stops, they have to freeze.
او مثلا لعبه زي نشغل موسيقى ونخليهم يجروا طول ما الموسيقى شغاله، واول ما الموسيقى تقف يثبتوا يتجملوا في الوضع اللي هم واقفين عليه يعني. And then when the music starts, they can go again. وبعدين مرة تاني لما الموسيقى تشتغل يتحركوا. Please dance. Alright. Now, hand strength. تقوية Somebody in particular asked me about that. في حد سأل سؤال عن ازاي نقوي عضلات الايد. نخليهم يجيبوا يفتحوا الغطا ويقفلوا الغطا. ورحت الإقفال، قولي لهم أنا رحت الإقفال برضه رحت الإقفال بيقول حد بنت سوري من سوري فيها جمال الإقفال They have like a board with locks and then you open the locks and hold the locks. واللقص المشاري. This is something very simple. A soda bottle, cut a little slit in it. In order to get the coin in, they have to use the pencil glass. And to make it have two purposes. Okay, let me show you first. هي الازازه فيها فتحه هنا، هي فتحاها عاملين زي فتحه الغساله كده، فالطفل عشان يحط الفلوس فيها لازم يمسك كويس، فدي هتساعد حركته، فيبتدي يحطها كده، وليها استخدام تاني هي هتوريه لنا دلوقتي. الايدين الايد مفتوحه والايد الثانيه مسنوده بايد، والايد الثانيه بتاخد بيها الفلوس وتحطها، وبعدين تغير الايد دي تقعد تسند عليها والايد دي تحط فيها الفلوس. So you're working this, you're also working. احنا بنشتغل على الحركه اللا اراديه بتاعت قفله الايد، وكمان